صراحه الوالد الا بحال مثلا كان يضرب وجا شي واحد يسلك راه حتى هو يتفوت. صراحه عمرو ضرب الوالده، عمرو يضرب الوالده، ولكن ما يحملش ديك القاعده ديال انه يكون يدوي مع شي واحد ويدخل شي واحد يتدخل. هذه نقطه. واحده اخرى، نسمعوا هذه الليله كذلك من تواصلاتنا السي حمزه من فرنسا. اهلا وسهلا سي حمزه، تحياتي. السلام عليكم سي مصطفى. مرحبا سي حمزه، مرحبا مجددا، مرحبا. السلام عليكم. انا واحد الانسان شويه حركي، ونظن انه غادي تلاحظها شويه من خلال الهضره ديالي ومن خلال كنحاول ما امكن نثبت شويه، ولكن كنطلب منك السي مصطفى انك تعاونني شويه اذا كان ممكن. الله يرحم والديك. سيدي مرحبا اذا شتي نقز منا ومنا تثبتني. انا معك السي حمزه. قلتي لي الوالد كيفاش تربيتي معاه في الصغر؟ نعرفوا طبيعه صراحه الوالد ديالي صراحه كان يعني ماشي غير معايا انايا ولكن مع خوتي كامل. كان قاسح واحد الانسان حتى مع الناس، واحد الانسان اللي يدير الخير بزاف، يعاون الناس، يصدق، ولكن كان واعر يعني حتى لدرجه انه يعني العائله يقول لك كان يهيبوا منه، يخافوا يهضروا معاه، يخافوا لدرجه انه يخافوا يجيو حتى للدار. دونك ملي كنت صغير على ابسط حاجه يقدر يضربك، بحال مثلا داك الحب ديالو كيوريه بطريقه ديال العنف. بحال مثلا واحد الوقيته كنت صغير، كنت كنجري واختار وحده بقى لي عندك غادي تطيح طحت. فاش طحت نورمالمون المفروض انه يجي ينفض لي يشوفني واش تجرحت، واش الطفل صغير اي طفل كمل عليك. كان غير ديك الطيحه كامله وما تمرمدش بديك التمرميده اللي مرمدني الوالد. كاين هذه القضيه اللي قلتي مؤشر بعض المرات كنلقاو عند الاباء، هو كيبغي ولده وكيهزو، ولكن تيبان له باللي داك الضرب راه بحال داك العنف بالنسبه ليه بحال كيبين له بانه انا راه خصني ندير ليه هكاك باش يترجل ولا باش كذا باش يبدا يرد البال ولا. وتيجي بعض المرات يقدر الولد ما فاهم والو ما مستوعبش، كياكل شي تسميكه ما بحالهاش. ودابا المشكله سي مصطفى هو انه بحال مثلا دابا يمكن تقدر تكون راجع لطبيعه العمل ديالو. يمكن بزاف المرات حنا راه عشنا مواقف مع الناس مع الاباء ديالهم. هي صراحه سي مصطفى عندك الحق في الحاجه اللي قلتها، انه حتى بحكم الطفوله ديالو حتى هو كانت صعيبه بزاف، بحكم انه الوالده اللي جداتي الله يرحمها كانت صعيبه بزاف، و ميم طون كانت ساكنه على برا. دونك كانت كتجي غير مره للبلاد باش يعني كما نقولوا تفوت داك الفاكونس ديالها ولا ومن بعد ترجع. وكان حتى الطفوله نتاعو كانت صعيبه، وكان يعني هو اللي في خوتو الوحيد انه خرج قاري. دونك بحال كان هز المسؤوليه على ظهره اكثر، وحتى فاش كبر هو اللي كان هز المسؤوليه. يعني جداتي كانت ساكنه على برا، هو اللي كان كيصرف، هو اللي كان كيمركل لها البيات باش تجي للبلاد، باش تمشي، باش الدواء، باش يعني كان عمي اللي مساكن هنايا كما نقولوا ساكن في فرنسا، مجيريها هنايا ملي كتكون هنايا، ولكن الوالد ديالي ميكيبي بكل ما هو في البلاد. والوالد ديالي انه يعني العلاقه ديالي فاش بديت كنكبر في الاولى كنت كنشوفها كحب. كان فاش الوالد ديالي كان كيضربني كنت كناخذ بديك الهضره ديال انه نهار يوم القيامه اي بلاصه قاسوك فيها والديك ما تقيسهاش النار. لدرجه انا واحد المره مشيت عند الوالده قلت لها اليوم كي الصمته ما تخطي حتى بلاصه. صعيبه هذه القضيه. ولكن فاش كبرت السي مصطفى صراحه كاع دوك الحوايج اللي كنت كنتفكرهم، دوك لي فلاش باك كامل اللي كيرجعوا عليا خلقوا فيا واحد كيفاش نقول واحد خوف، بحال اللي ماشي خوف، وانما سيرتو فاش تزوجت المره الاولى وطلقت. في الزواج الاول كان جاتني واحد باراليزي فاسيال، جاتني شلل نصفي ديال الوجه واليسريه اليد اليسريه ديالي. هذيك هي اللي صراحه كنحمد الله انه واخا دازت عليا، ولكن الحمد لله هي اللي فيقت لي الشخصيه ديالي. يعني كما نقولوا وليت تعلمت انني نواجه. فاش تعلمت نواجه وليت كنشوف كاع دوك الحوايج اللي كانوا كيدوزوا عليا مع الوالد بحال اللي بردت العلاقه ديالي معه.
ودابا هو كيحس بها بانه مانيش معاه مزيان كما كنت من قبل. ولكن انا ما قادرش انني نواجه، كثرت ما كنحترمه وكنقدرو وكنحطو فوق تاج فوق من راسي، مهما كان الحال كيبقى الاب ديالي وداك. ولكن ما قادرش انني نواجهه. وبهاد الحوايج السي مصطفى اللي كيغيضوني شويه هو انه بحال مثلا الوالد ديالي، من غير انه كان حشومه نقول هذه الكلمه، ولكن ما لقيتش شي مفهوم واحد اخر، وكان بودينات. كان بمجرد يقول له شي حاجه عليك يجيك بلا ما يسولك علاش درتيها، يجي ينزل عليك ولا كيفاش؟ نحكي لك واحد القصه باش نشرح لك هذا النقطه لانه كانوا بودينات. واحد النهار السي مصطفى كان خارج يتعشى مع صحابه. جات لعندي، كانت المشتى، جات لعندي الوالده قالت لي ولدي ما غاديش تخرج هاد العشيه. قلت لها ما والله ما نكذب عليك، غادي نخرج بصح والله ما نبطا، فوت تصوني لي غادي نجي للدار. كنت حدا الدار قاعدين مع واحد العساس، لداخل في واحد الدويره. واقسم لك بالله سي مصطفى ما داير حتى حاجه، يعني ما كامي، ما نشرب، ما ندير حتى حاجه. يعني في ديك الليله هذيك وحتى من قبل قاعدين واحد شويه يتصوني لي الوالده. مشيت قالت لي يا ولدي الله يرضي عليك راه باك قرب يجي، ما تحرجنيش معاه. ما تحرجنيش معاهم. والوالده مسكينه ما كانتش كتبغيني ناكل العصا بزاف، بحال اللي كتحاول تقتصد عليا باش ما ناكلش بزاف العصا. هذيك انا مشيت للدار، غدا عليه كنسيق الخبر بانه راه جا عنده شي واحد قال مقصر هو وشي واحد. كان مقصر هو وشي واحد، وداك العساس من دار بيناتهم الشراب وسخن عليهم الراس، ولقى غير بينه وبين داك صاحبه حاشاكم سي مصطفى انه بحال اللي بغى يدور على صاحبه، بغى يتقرب منه جنسيا. هذاك الدري هذاك اللي كان معاه ما قدرش ما تقبلش ديك الحاجه، ناضوا دابزوا بيناتهم. داك الاساس شويه مبودر، دونك غلب على داك هذاك مشى دار شكايه، الاخر خاف فين مشى، خلى ديك الدار هاك بلا عسه وخلى الحومه بلا عسه. مشى لدارو. الوالد جا مع 3 تاع الصباح، كنشوف انا الوالد كان غادي يصلي الفجر، ركب على بحكم انا الوالد داير الكاميرات في الدار، يعني على في الزنقه. دار على الاساس هكا، ربما يكون تضرب ولا شي واحد جا كريساه ولا ربما يمد له يد المساعده. هبط الوالد، ما بالوش العساس. انا سمعت الباب ديال الكراج تحلت، خرجت مع الوالد، بقيت كنقلب مع الوالد. قال لي ما راه العساس هذه شحال وانا نتسناه، صليت الفجر ويبان لي ما بانش. انت ما فرسك والو من عيطت لك الوالده وداك؟ انا ما فراسي، لا انا ما فراسي والو. ناض الوالد شنو دار باش يبين للعساس بلي راه كيتا البوست نتاعو، هز له الكرسي وهز له الجيليه ولا الهراوه ديال العساس ديالو. دخلهم للدار. جا عندي انا غدا ليه الصباح العساس، قال لي ودي فلان واش تقدر تخرج لي الحوايج؟ قلت له ودي انا صراحه ما نقدرش. شكون اللي قالها للوالد؟ شكون اللي قال للوالد بانه العساس؟ شكون اللي قال للعساس بان الوالد هو اللي يهز ليه داكشي باش جا عندك انت قال لك خرج لي الحوايج؟ حيتاش هو عارف بانه الوالد عنده الكاميرات في الدار. وكان جا هضر مع شي واحد، قال له راه شفت فلان وفلان، حيتاش عندنا واحد جارنا كيمشي يصلي في الجامع في الفجر. فاش جا غادي هضر هو والوالد. دونك من العساس رجع في الصباح، تلاقى هو وداك السيد، قال له راه شفت فلان وباه كيقلبوا عليك. ناض مين جا عندي انا هضر معايا، قال لي ودي واش الوالد ديالك دخل لي الحوايج ديالي كذا؟ قلت له قال لي واش تقدر تخرجهم لي؟ قلت له انا ما نقدرش، حيت راه الوالد وصى قال لك ودي ما تعطيولش الحوايج حتى نجي نهضر معاه انايا. المهم قال لي صافي واخا. هو شنو حسبت له انا راني مشيت بيعت به عند الوالد بانه راه يعني ما كانش في ديك الليله، ولا المهم راه كان مقصر ولا صافي. هذا الاساس باش ينتقم مني، واحد النهار ما دايرها لا بيدي لا برجلي، قال مريح مع واحد ولاد الحومه، واحد في ولاد الحومه مبلي كان يشمكر. ناضوا الدراري قال لك نمشيو نجيبوا الزريعه. من مشاو يجيبوا الزريعه بقيت مع داك الدري باش زعما كاين ما يبقاش يزقي، حتى الانسان اللي كيكون مهلواس ولا يبقى يزقي ليه ولد الوالد يضربوا. المهم قلت خلي بين ما جاو الدراري غادي ندخل للدار. فات 12 الوحده صافي. قلت حتى خويا كيخرج يخدم، كان يخدم في ديك الوقيته، كان يبكر الصباح مع 4 تاع الصباح يبدي الوقيته ديال الفجر. انا قلت غادي كي الخوادري يخرج انا غادي انفو الكراج، حيت كان عندنا كراج الى اوتوماتيك، انفو يتحل نمشي نجري وندخل باش ما يبانش في الكاميرا. خويا قال لي راه شافك الوالد.
قلت له لا راه ما شافنيش كذا. هو شكون اللي قال لها الوالد بانه انا راني ما بايتش في الدار ديك الليله؟ هو العساس. راه قال له راه شفت الولد ديالك البارح راه بايت شارب وراه كان هو وشي ولاد ما عجبونيش. المهم كذب عليا. انا راني ناعس. الوالد مشى دا الوالده للمطار، جا الوالد من المطار بالمجيه يعني مع 7 تاع الصباح كنشوف السمطه فوق من راسي، ماشي بالجهه العاديه، بالجهه اللي فيها الحديد بزيم. بالبزيم، ما بالجهه اللي فيها بالبزيم. ويضرب ويعاود يقول لي يا ولد الحرام يا كذا يا فلان يا ما تشاور معايا. تصيفط الحمايه، تصيفط ديك اللي غادي تقدر مثلا تقول لي لا راه بايت في الدار، لا راه ما خارج ما والو، عاد جالك. كيفاش تصيفط الوالده حيت هي الحمايه هي اللي تقدر مثلا تقول ليه لا راه ما تجي من جهتك. لا اصلا الوالد صراحه الوالد الا بحال مثلا كان يضرب وجا شي واحد يسلك راه حتى هو يتفوت. صراحه عمرو ضرب الوالده، عمرو يضرب الوالده، ولكن ما يحملش ديك القاعده ديال انه يكون يدوي مع شي واحد ويدخل شي واحد يتدخل. هذه نقطه. نقطه واحده اخرى، راه ما زعما ما تشاور معايا، ما شافني واش هذيك الهضره بصح ولا ماشي بصح. يجيو يقولوا له فلان راه شي واحد جا تشكى، اي واحد يجي يتشكى راه حمزه دار لنا فعلا ما يسولكش ديريكتومون يقصد يسول يضرب ديريكت. واحد المره كنا عاوتاني في دار جداتي، بحكم انه جداتي الله يرحمها ويوسع عليها راه كانت صعيبه بزاف لدرجه انه السي مصطفى كيفاش كنت صغير انا سمحت لها دنيا واخره صراحه. بكثرة ما كانت صعيبه السي مصطفى كانت في عمري عامين، اقسم لك بالله السي مصطفى الا كانت في عمري عامين. شدت الحرور دارتهم لي فمي وحاشاك في المناطق الحساسه وخلتني هكا. علاش؟ حيت كنت شديت واحد العكار وبقيت كنرسم به في الحيط باش تعاقبني. زعما شدت الحرور المهم مع الكبور ومع داك الشيء ما بقيتش كنبغي نمشي نبات عندها في الدار، حيتاش فوقاش ما كنمشيو انا شويه مانياك كنخمال نجمع الدار، نبغي تكون الدار ديما نقيه كذا. هي فاش كانت مريضه كان يقولنا الوالد ديروا التور شكون يمشي باش يمشي يعاوننا. المهم انا كنت كتجي كنمشي نبات في دار جداتي في الليل كنكونوا ناعسين. جيت تبقى تقلبني هكا الله يرحمه ويوسع عليه، جيت تبقى تقلبني واش راني زعما مفزك حوايجي ولا شي حاجه لدرجه انها تكون تاكل حداها ولا تبقى تحسب لك الشدوق تاكل. المهم واحد النهار قاعدين مشينا كنا قاعدين في الدار، قال الوالد قال للوالده يلاه نمشيو نشوفوا ما هي راه ديجا موجده العشاء باش غادي نجيو نتعشاو. حنا ما خبرناش بلي غادي نتعشاو عندنا في الدار، حنا خبرنا غادي نمشيو نشوفوها ونرجعوا للدار. صدقت لقيناها موجوده العشاء، قال لك راها موجوده العشاء يلا نمشيو نتعشاو. وجلسنا نتعشاو. انا بحكم انني حركي بزاف السي مصطفى قاعد كنلعب بالنعاله ديالي تحت الطابله. واحد شويه هملت لي النعاله تحت الطابله بقيت كنقلب عليها بلا ما ندير الصداع زعما. واحد شويه وانا نقيس رجل حنا بلا ما نعبه بلا ما نديرها بالعاني. وهي قفزت قالت لي يا باباك غادي تقتلني. ومع هي ديجا فيها كان فيها الله يرحمه ويسعها كان ديجا فيها مرض القلب مرض السكر وكان فيها بزاف ديال الحوايج. هي خافت قالت لي كنت باغي تقتلني يا باباك. وبسمع ديك الهضره وانا ضحكت. ودري صغير غادي من يخلع شي واحد غادي ضروري غادي يضحك. وبا يضربني بواحد ديريكت للفم طرت من بلاصتي، جابني في الكولوار بضربه واحده السي مصطفى. جابني في الكولوار من بعد جا وشنو بقى يدير؟ بقى يبلع لي بفمي بيدو بفمي ويجلس عليا هكا زعما باش ما نتنفسش. والله السي مصطفى الا بقيت نشاهد داك النهار في العمر ديالي كانت شي 9 سنين هكا 9 سنين ونص. بقيت نردح وكنشاهد وكنبكي وباغي نهضر نقول لي راه ما بقيتش. والمشكله فاش قبض لي فمي ديك المرحله انني كنت خرجت النفس خصني ندخل النفس باش نتعتق. وبقيت هكا نردح حتى لواحد شويه عاد باش طلقني. يعني حتى كليت العصا من موراها. والوالد ديالي دابا هذا الشيء كامل السي مصطفى بحال اللي بقى كيولي عليا بالمطول بحال كيما نقولوا مرض نفساني. سورتو فاش تزوجت الزوجه ديالي الاولى كنت تزوجت مع من لا فامي، كان هو وعمي بروبوزاو عليا انني ندي بنت عمي. صراحه كانت الوالده معاك مسكينه. الوالده معايا، ولكن الوالده السي مصطفى صراحه ما كنتمنى ان شاء الله يا ربي تجعل لها المقام ديال جنة الفردوس. الوالد كذلك، ولكن الوالده صراحه واحد الانسان اللي ما تكلم ما تمل من الحجره تكلم وما تتكلمش.
الله جا عندي الوالد قال لي انا كنت باغي نمشي الله يرحم جميع الامهات ويقعدوا ساد واحد العدد منهم دابا اللي راهم مساكن. امين يا ربي. مرات والله يرحم الوالده ديال صديقنا السي ابراهيم بوليد، الله يرحمها مسكينه وينعمها في الجنه ان شاء الله تعالى. امين يا ربي. امين يا ربي. واحد الرساله السي مصطفى هذه كنوجهها للناس اللي باغيين يجيو لاوروبا. اول حاجه السي مصطفى، الانسان باش يجي لاوروبا بحكم انني انا عايش في فرنسا، الانسان ياخذ واحد الدبلوم صحيح باش من يجي تعتق به، ولو يا ربي غير الدبلوم تاع الحلاقه، ابسط حاجه دبلوم ديال الحلاقه ولا الالومنيوم ولا النجاره ولا لا ميكانيك ولا الكتريسيتي دو باتيمون ولا اي حاجه اللي يتعاون بها. وثاني حاجه السي مصطفى، الانسان ما يدخلش الهجره لراسو، جات مرحبا بها ما جاتش كما نقولوا. لانه انا السي مصطفى علاش كنقول الهضره هذه، فاش كثرت ما كنت كنصيب راحتي انني كنجي لاوروبا، حتى انا كنجي وانا صغير، ونهار بغيت نقعد كانت سي طروطر حيت كنت ديجا خديت الباك وما كانش عندي الحق انني ندير فيزا باش نجي توريست. دونك كان عندي اخر شوا هو انني ندير مارياج. كنت تعرفت على واحد الاجنبيه اللي هي تزوجت بها، يعني بلاتي الزوجه ديالي الحاليه. بلاتي كيفاش درتي دابا انت كان والديك خلاص كانوا تقريبا كانوا عايشين في فرنسا هما، كان كيجيو غير مره لا الوالدين ديالي عايشين في البلاد، حنا كلنا عايشين في البلاد، غير شنو انايا جيت في 2019 حيت كنت تزوجت بنت عمي. بنت عمك؟ هذه واحد النصيحه الاولى ديال الهجره، انه الانسان ما يدخلش الهجره في راسو كتوصل لذاك الدرجه ديال انه بنادم يبقى معمي، يعني يفكر فيها جابت ولا خابت، ما كيفكرش انه يقدر يموت في البحر ولا يموت في شي بلاصه، ولا يعني يخلي ديك الوالده والوالد والعائله ديالهم مشتين يعني محروقين من جهته، ولا فهمت السي مصطفى؟ وثاني حاجه ديال انه الانسان من يكون صغير، حيت انا السي مصطفى الزواج هضروا لي عليه وانا في عمري 9 سنين. 9 سنين كنا ديجا عارفين فلانه الفلان وفلان الفلانه وهذيك لهذاك وهذيك لهذاك، يعني انا صراحه ما كنتش مدخل ديك الهضره في راسي انني غادي شي نهار ندي بنت عمي، ولكن بنت عمي كانت مدخلها في راسها. دونك كان الحلم ديالها انني نتزوج بها. واش بلاتي واش كانوا مرشومين العائلات كانوا راشمين هذه القضيه ديال انك زعما انت ولدي ما غادي لا بنت عمك ولا شنو؟ هذاك الشيء غير الوالد هو اللي يعني كان يسمع الهضره لجدتي الله يرحمها وعمي، بحكم انني السي مصطفى انا كنت كندير المسرح، كنا درنا واحد الفيستيفال انترناسيونال ديال الكلون في المدينه اللي كنا ساكنين فيها في البلاد. بحكم انني يعني كنت مواظب على السبور، كنت كندير سبور دو فوا باغ جور 7 سور، يعني كنديرهم يعني يوميا كامل الاسبوع. وكنت في صحتي مزيان وكنلبس مزيان نقي، ما كنت كنكمي، ما كنت كنشرب، ما كنت كندير حتى حاجه. دونك هي زادت تعلقت بيا اكثر. صافي واحد النهار انا كنت تعرفت على واحد الاجنبيه، وكنت قلت للوالد ديالي اني تعرفت على واحد الاجنبيه غادي نمشي ان شاء الله لفرنسا ونشوف شنو ندير. هو كان في اخباره هذه القضيه ديال بنت عمك وداك الشيء؟ هو كان في اخباره، هو اصلا كان يعني واش نقدروا نقولوا باللي جدك هي اللي بلانات هذا الشيء كامل من الاول؟ صراحه السي مصطفى الوالد ديالي بودينا، دونك نقدر نقول لك ماشي غير هو صراحه نتاعي باش ندير مستقبلي زعما. فهمت السي مصطفى؟ زعما كاين هو في بالو بانه راه الخوت ما غاديش يتفاوتوا، وباللي راه زعما كاين خوه ما غاديش يفوتني، وغادي يعني ديالنا ما ياكلوا غيرنا، المثل الشعبي زعما باش نبقى محافظين على ذاك النسل وذاك الطبيعه ديال العائله كبيره وكذا. والسي مصطفى انا فاش جيت لاوروبا، فاش جيت لفرنسا وتلاقيت بهذه الاجنبيه هذه. دابا انت جيتي لفرنسا كطالب تقرا في الاول ولا كيفاش؟ لا في الاول في الايامات الاولى كنت كنجي غير توريست. حتى 2018 جيت غير توريست. في 2019 جيت بمغياج. بلاتي وكنتي ديك الساعات توريست كتلاقى بنت عمك ديك الساعات، ولا كنتي كهضرتي معاه في هذا الموضوع ديال الزواج قلتي لها انا راه ما عيني في جواج ما والو؟ لا صراحه انا ما هضرت مع دابا السي مصطفى، يعني ما قبل 2018
الفكره نتاع الزواج غير اللي هي بوحدها اللي راها في راسها، يعني باغيه شي نهار انني نتزوج بها، ويعني الهضره ديجا كانت كدور وهي خلقه تما، لانه راه هي خلقه هنايا في فرنسا وزايده كابره فرنسا هكا. ولدرجه انه سي مصطفى انا فاش جيت في 2018 بكثرت ما كانتش في بالي ديك علاش انا سولك هذا السؤال؟ سولتك لانه غالب الحالات اللي كنسمعوا احنا في البرنامج اي وحده ولا اي واحد خالق تما وما تكونش حظوظ النجاح اكثر الا دا شي بنت ولا لا دا شي ولا الا شي راجل دا شي بنت من هنايا. يمكن الحالات اللي تيكونوا تصدقوا بزاف هما اللي كيكونوا خالقين تم. باتاتا سي مصطفى راه داكشي اللي كتقولوا يعني واقعي تماما، حيتاش علاش ما عندناش نفس العيشه. هما هنايا كابرين سي مصطفى متفتحين بزاف لدرجه انه تقدر عاد تجيهم عادي انها تمشي للبوات دو نوي دير شيشه، حتى لدرجه انه فاش كنت مزوج بها كنا كنوضوا الرينغ بيني وبينها باش هي كانت كتقول لي نمشيو لي بوات دو نوي نمشيو نديروا الشيشه. واخا انا نجيك شويه غادي نقطعوا لنا المراحل بشويه باش نقدر ندخل معك في القصه. انا ماشي مشكل ماشي مشكل. دابا سي مصطفى في 2018 انا يعني هذه اخر عام غادي نجي فيه كتوريست هنا في فرنسا. كانت عندي فيزا ديال فيها 2 موا. جيت قعدتها كامله هنايا في فرنسا، وفكرت انني نحرق بها غير بيني بين راسي. ما تشاورت حتى مع واحد من غير الوالده ديالي، حيت الوالده ديالي عمرني في حياتي دسيت عليها شي حاجه جامي د لافي. جيت صراحتها قلت لها ما راه غادي نجيك من الاخر، راه غادي نقعد هنايا وغادي نحاول ما امكن انني نخدم ونشوف حتى يسهل عليا الله مع هاد السيده هذه. شويه بقات يشموا الريحه نتاع الشياط، وهي جده كتقول لها شي وحده راه مشطت شعرها وراه تحرقوا. وقالت لها هاد الريحه راه كتجي من تحت حنا. وهي تقول لها خطره واحده صافي تطلع الدخان، تحرقت الدار. المهم باستقل الوالد بديك قالت لها ولدي واش فكرت في الهضره مزيان وكذا، راه باك والله ما ديت لك، راه غادي يجي يجيبك من هنايا. قالت لي وثاني حاجه الا جيت وحرقت هنايا حنا راه ما عمرو غادي يعطيونا الفيزا حتى نهار تدخل. المهم هذيك واحد النهار صافي بقيت كنفكر فيها. دخلت طلعت في الطوبيس السي مصطفى ومازال بقيت لي شهر انا في الفيزا عاد. جاو طالعين لي كونترولور وقلبي بقى يضرب. بس كنقول علاش انايا مازال عندي شهر وجاتني خلعه بحال واحد حراق. اما النهار اللي يكون حراق راه غادي نبقى ديما خايف هارب. وحتى لدرجه انه السي مصطفى في النهار اللي جيت لهنايا المهم باش ما نحرقوش مراحل كيما قلت لي. المهم جاتني ديك الخلعه صافي وانا نرجع للقرار ديالي وانا نرجع للبلاد. وقلت غادي نصارح با بها ونقول لها راني تعرفت على واحد السيده واش تقدر تعاوني بشي طريقه انني نجي لفرنسا بطريقه قانونيه. قال لي ولدي شوف باش تكون على بال. هو قبل فاش السيده كانت هاد الاجنبيه كانت جات بغات تشوفني في البلاد، قالت لي نتلاقاو في كازا. المهم هو ديجا راه بروغرامي في الزواج في راسو بالنسبه ليا وانا وبنت عمي. صيفط الوالده وخوتي لفرنسا، بقيت غير انا وياه في البلاد. قال لي قلت لها ما كان راه جات واحد السيده، راه جات هاد الاجنبيه غادي نتلاقاو ان شاء الله في كازا. قال لي ولدي فوتها لي بلاك نهضر معاها، فوتها لي. قال لي عطيني النمره، عطيتو النمره هضر معاها. قال لها هي كانت في ديك الوقت عندها 18 عام السي مصطفى، يلاه خدات الباك ومازال صغار. وانت ديك الساعه شحال كان عندك؟ انا في 2018 السي مصطفى كانت عندي 20 عام. قول 19 ونص حتى زايد في 1998 وشهر 10. قلت له راه غادي نتلاقى مع ديك السيده، هضر معاها، جبد لها ديريكتومون. ما قال لها لا بشحال العام ما راك لا حتى قال لها الزواج. واش هذا السيد اللي راكي تهضري معاه اللي هو ولدي وشنو ناويه معاه؟ قلت له وشنو هي ما فهمتش السؤال ديالو. قال لها واش ناويه معاه ديري معاه شي معقول ولا غادي تضحكي عليه وتفلاي؟ السيده تصدمات هي تصدمات. وفاش هضرت معاها انايا حيت انت وياها بروسكو نتوما بجوج ومازال ما مفاهمين لا على جواج لا والو لا والو. المهم عطاني التليفون، قلت لها من بعد نوليو نتعيطوا. دونك بقيت نهضر مع الوالد. قال لي ولدي هذه راه ما صلحتلكش. علاش ابا؟ قال لي هذه راه الكوره ولدي كيتفلاو على راه كيكونوا يبغيو شي واحد جون يفوتوا به لا جونيس ويفوتوا لحاجه اخرى.
قلت له بحشومه تقول هاد الهضره هذه وانا درك السيده وصراحه سي مصطفى السيده هاد اللي هي المراه ديالي الحاليه بكثرة ما كنت كنبغيها ومازال كنبغيها لدرجه انني كنت غادي ننتحر على مسبتها على قبلها سيرتو فاش بززوا عليا الزواج وفاش شافني تعكست له من ديك الجهه ديال انه الزواج وبحال بغيت نهرب قال لي شوف اولي غادي نقول لك واحد الحاجه من الاخر راك والله ما تدي بنت عمك والله ديك اوروبا ما تحط فيها رجلك صافي بقيت كنجبل عليا البيبان او كانوا ديجا صراو بيني وبين الزوجه ديالي الحاليه ديك الاجنبيه كانوا صراو بيناتنا واحد المشاكل صافي وقلت كيما بحال والو راه الوالد ديالي عنده الصح خيرها بغيرها خلي ديك السيده تمشي خلي ديك السيده تمشي شنو الخلاف اللي كان بيناتكم اللي خلاك صافي تنازل تاني عليها هي على الاجنبيه حيتاش السي مصطفى فاش الوالد ديالي هضر معاها في الزواج بحال لي هي دخلت لهذيك القضيه ديال انه انت هنايا راك عارفه السي مصطفى كيقول لك لي تكون دخلت لها الفكره ديال انت راهي طامع في الزواج في الوراق والسلام الله يرحم لك الوالدين الله يرحم لك الوالدين مع العلم انه انا صراحه كنت كتثق فيه واحد الثقه اللي هي تامه غير شنو هي الوالد فاش جا وهضر معاه في الزواج ديريكتومون بحال اللي زعزع لها هذوك الاستقرار اللي كانت خديته مني انايا راه هو غالبا هادشي اللي كنبغي يدير باش يفوتك عليها باش تروم بنت عمك ربما مع العلم انه دابا راه تنادم معاه الحال ودابا كيقول لك صراحه انا ولدي راه انت اللي كان عندك الصح المهم من بعد السي مصطفى صافي مشيت انا كانت عندي ديك الشهرين ديال الفيزا المهم صيفطني لفرنسا كنت بكثرت ما انني درنا بانه غادي يعطيني واحد لاصوم ديال الفلوس باش غادي نمشي نتلاقى انا والسيده انا والاجنبيه في كازا نط انايا في الظهر ديالو هذه حاجه كنت غادي نديرها خايبه والحمد لله حفظني سيدي ربي ما درتهاش ما وفقنيش فيها الله كنت غادي نكري طوموبيل باش نمشي لكازا ونشوفها الوالد غير دار لي واحد الهده انه راه داتو عينو وحلم واحد المنام عليا وشافني انني كنت مع ديك السيده ودابست مع شي واحد بحكم انني كيعرفني انني انفعالي وعصبي بزاف انني دابست مع واحد السيد وجبت داك السيد جبت موس وهادشي في البنام زعما جبت موس وضربني به زعما قتلني وزعما من فاق ديريكتومون مشى جاب لي البي ديال الطياره صافي غدا ليه مشيت لفرنسا جلست ديك الشهرين من بعد رجعت من بعد قال لي ولدي شوف راه ما دوم لك غير بنت عمك وراه كذا وهذه وبغي يخويك باش ما تلاقاهاش انت كاع وصدقنا تلاقينا هنايا في فرنسا ديريكتومون بدت البيي وجات وتلاقينا هنايا في فرنسا من بعد السي مصطفى رجعت للبلاد يعني في 2018 في ديك يعني مور ديك الشهرين رجعت جبد لي الهضره على الزواج انا واحد النهار صافي بحال اللي يجبد لي على الزواج شافني كاره ما قال ما زيدش نكثر عليه خلاني على خاطري واحد النهار قال لي ولدي كان الوالد شرا واحد لابارتمون في البحر في واحد المدينه في البحر كان يدير فيها لي ريباراسيون بغا يدير فيها شي موديفيكاسيون كذا قال لي يلاه نطلعوا نمشيو نضربوا شي دوره في ديك لابارتمون قلت له يلاه هبا ماشي مشكل طلعت انا وياه في اللوطو قال لي نفوتوا غير عند الوالده نسلموا عليها قلت له يلاه ماشي مشكل دابا انا با كان بكثرت ما انني متعلق بها السي مصطفى قاريه يعني حافظو كيشرب الماء انا عارفه بانه راه غادي يديني لدار حنا باش نتلاقاو انا وعمي باش يجبدوا لي السوجي ديال الزواج وداك الشيء اللي كان طلعنا في اللوطو صدق قال لي نشوفوا نتسناو غير عمك نسلموا عليه عمي جاي من الجامع طلع في اللوطو قال له يلاه نمشيو لديك البلاصه فين كاين البحر ديك لابارتمون شافني خلانا شويه خرجنا من المدينه يعني فصافي رانا شادين الطريق كاينين الخلاو القفار وانا نشوف با وقسم لك بالله السي مصطفى كنشوف ديك الغمزه نتاع با غمز لعمي زعما ها هو صافي هضر معاه دابا رانا خوينا المنطقه ماشي يقدر فين يرجع راه صوبت لك التيران عمي دار يدو مور الكوسان ديال الوالد ويقول لي السي حمزه وشنو بان لك نعطيك بنتي دير بها الوراق قلت له عمي صراحه الا كان ربي مكتب لي باش نجي لفرنسا راه يعني كيما نقولوا غادي تكون في المكتب ما كانش مكتب لي راه يعني كيما نقولوا واخا نطير وننزل ما غاديش نجي يعني الحمد لله عندي الباك ديالي و ميم طون كنت داير لافاك دونك عندي باك بلس 2 يعني ما كان حتى مشكل قال لي المهم فكر السي حمزه ورد عليا الخبر انا المهم راه باغياتك يعني في هالهضره يعني في هذا النهار اللي تهضرنا ضربت موراها واحد المده درنا الملاك موراها شهر وقيله درنا الملاك صدقت بقات سامحه في الخدمه نتاعها بقات غاديه جايه هذه بنت عمي دابا غادي نسمحوا في الاجنبيه حيت هذه صافي طلقتها قلت نسمع للوالد الهضره وكذا وهذه
المهم جيت لعندها واحد النهار، قلت لها شوفي، قالت لك نمشيو لابيسين. قلت لها صراحه نختاروا واحد النهار. اختارينا نهار الاربعاء السي مصطفى. الوالده ديالي كتمشي تقضى لجده الله يرحمها، كتمشي تقضى لجده ديالي الله يرحمها، ولينا حنايا للدار، لدرجه انه بكثرة ما كان الوالد ديالي كيبغي الام ديالو. راه ماشي عيب انه الانسان يبغي الام ديالو، ولكن بواحد العدل السي مصطفى، بواحد العدل. يعني تخيل السي مصطفى السيده، يعني حنا كانت عايشه بوحدها في الدار، وكان كيعطي الوالده بحال مثلا 400 درهم باش دير ديك تشري الخضره والديسير، وحنايا اللي في الدار تقريبا شي 6 بينا كيعطيها 20,000 فرنك باش تمشي دير التقضيه. كيف يعقل انه انت يستمتع الناس ياكلوا ب 200 درهم تقضيه ديال 200 درهم والوالده ديالي نعطيها 400 درهم؟ الوالده ديالي راه صراحه واحد الانسان اللي كبيره في لاج ما كتاكلش بزاف، يعني كتاكل داكشي مفور، كتاكل داكشي، كانت كتاكل داكشي مسوس. دونك ومع العلم انه كانت كتسخر لها الوالده، ودائما السي مصطفى الله يرحمها ويشفع عليه، دائما كانت كتحاول ما امكن. شحال من مره حاولت انها تطلق الوالد ديالي من الوالده الوالد والوالده، لدرجه انه السي مصطفى كنت كنبكي في الليل من كان الوالد الدابز يبقى يزكي، كنبقى نبكي انا لتحت، كنبقى نقول، كنت صغير كنبقى نقول شو صافي راه غادي يطالقوا، هذاك الشيء كيبقى يكبر طبعا. كنبقى نقول صافي كنبقى نقول صافي راه غادي يتفارقوا وحنا غادي نتشردوا، ونصدق انا نقدر الله يستر. اللي كنت كنخاف انني نكون شفار ولا قتال، وغادي نبقاو الناس يتشفاو فينا وكنا بدارنا وكنا كذا. مع العلم انه كنا فاش تزاديت انايا كنا ساكنين، كان الوالد ديالي ساكن مع جده، وكان وقع واحد الصداع. انا كنت صغير، كنت باسل بزاف، كنت شديت البريكه السي مصطفى، وبقيت كانت في عمري شي عامين، كانت في عمري عامين. شديت شتا السي مصطفى ديك الخيط نتاع السروال فيه ديك الجلده، بقيت كنحرق فيها وهي تقطر لي على الصبع، حرقتني، بقيت نبكي، طلعت من الفوق. كانت الجده ديالي يعني كيفاش نقولوا مون اغير غرومير، هي والوالده كانوا كينسجوا الصوف. شويه بقات يشموا الريحه نتاع الشياط، وهي جده كتقول لها شي وحده راه مشطت شعرها وراه تحرقوا، قالت لها هاد الريحه راه كتجي من تحت حنا، وهي تقول لها اختار وحده صافي تطلع الدخان، تحرقت الدار. المهم بصدق الوالد بديك لو جيست اضطر انه ياخذ كريدي باش خدا الدار، باش الحمد لله ربي مورها سهل علينا. نعم، يعني كانت سبب باش انه ربي دار الفرج. المهم السي مصطفى قلت لك فاش رجعنا، فاش قالت لك نمشيو لابيسين، انا ودابا نرجعوا للسوجه ديال الزوجه ديالي. قلت لها غادي انا عمرني السي مصطفى. لا دابا بلاتي دابا هذه بنت عمك، بنت عمك اللي جات، حيت هو كهضر معاك عمك شويه حتى جات بنت عمك حتى هي جات صافي درنا الملاك. جات درنا الملاك به فيه داكشي، درنا الملاك. لا داكشي به فيه، راه داكشي قلت لك ما كملش عليه حتى شهر. المهم جات بنت عمي، قالت لك واحد النهار نمشيو لابيسين. قلت لها انا الاربعاء الوالده كتمشي خصني نديها للسوق، كانت عندي طوموبيل كان الوالد كاريها، خصني نديها للسوق. نمشي للسوق، مشيت انا والوالده. صراحه ذاك النهار بحال اللي كنت مقلق شويه، لانه ما كنتش كحامل انه الوالده كتمر بزاف. دائما كانت بحال فاش كيجي عمي ولا عمومي، الناس كلها كتفوت الفاكونس ديالها، والوالده مسكينه محشيه في الكوزينه تاع جنيات مسمنه، هذا بغى الحريره، هذاك بغى الطعام، هذاك بغى هذه. ما كنتش كنحمل هذه القضيه. نشوف ما مسكينه ديما في الكوزينه، وهما يشربوا اتاي، ولا تقول شي واحد يقول لها فلانه روحي تريحي، ولا فلانه راه كيعيطي، لا راه يعجبنا المسمن ديال فلانه، لا راه يعجبنا راه كتسرعوا، لدرجه انها كتسرعوا تتهموها بالسحر. هما كيجيو السي مصطفى كيطلبوها على داك الشيء، كدير لهم زعما كيما مثلا انت السي مصطفى تشهى الطعام، تقول لها فلانه ماذا بك ديري لي الطعام، هي مسكينه تمشي دير لك الطعام. نهار لينا تصدع واحد الصداع ناض، غادي نجاولو ان شاء الله الا كتاب، اتهموها بالسحر. المهم دابا السي مصطفى فاش قالت لك نمشيو لابيسين هذاك النهار ديال الاربعاء، جينا مع الدار حتى لديك الوحده ونص. صورت لي جده قالت لي يا ولدي راه مرتك هنايا منوضه علينا الرنج، روح تفاهم معها. مشيت للدار قلت لها واش راكي كاليها عليهم خبازه هنايا؟
قلت لك لا، وقلت لي نمشيو للعشرة وشوف شحال راه الساعه. قلت له حنا عندنا لا بيسين كنمشيو حتى لديك 3:30 4 نضربوا غطسه ومن بعد نديروا قهوه بحالنا بحال الناس بعقلها ونرجعوا للدار، ما كان حتى مشكل. قلت لك لا، قلت له ديجا ما كانت لا بيسين لا هم يحزنون، يلا جمعي. دخلت للدار، المهم صافي تفارات باش نخلفها لها، ديتها لها غدا عليه، مشينا لابيسين. قلت لها المهم هاد الحوايج هادو ان شاء الله نتمنى انهم ما يتكرروش، لانه ما رحناش صغار دروكي، وحنا رانا مقبلين على الزواج، وبقاو انا تغبني عليا هكا على حاجه ابسط الامور، يعني شنو غادي نقولوا نهار اللي تجي حوايج كبار. المهم السي مصطفى مشينا لابيسين، قلت لها غادي نبغيك تصارحيني باي حاجه، انا نصارحك. عمرني تصاحبت، الوحيده اللي تعرفت عليها كنت باغي نتزوج معها، الوالد ما بغاش، يعني حطيت هذاك الشيء سير طابل. واخا ومني قال لك عمك راه مني قال لك عمك حمزه ولدي فكر باش بنت عمك دير له راه، واش كنتو درتوه مارياج بلون ولا كنتو درتوه زواج عادي تستمروا فيه؟ لا هما سي مصطفى بداوها لي بمارياج بلون، باش يعني بلا ما يقولوا لي مارياج بلون، ولكن غير هذه الكلمه نتاع انا ونعطيك بنتي دير بها الورقه سي مصطفى راه تقول توضح كل شيء. فهمت؟ هي ما تكون شي صفقه بينه وبين الوالد، نظن والله اعلم، نظن والله اعلم. المهم السي مصطفى انا هادشي كامل السي مصطفى اللي راني كنعاودو لك، اقسم لك بالله السي مصطفى غير باش الناس تاخذ العبره، وسيرتو بالاخص الوالدين ما يدخلوش داك الشيء ديال السخط والرضا، يخليو داك الشيء يجيب الخاطر. فهمت السي مصطفى؟ حيت الحاجه اللي كتجيب الخاطر كتجيب الدوام وكتجيب بالهنا وكتجيب راحه البال، وتقدر حتى الا كان المشكل وقع فيها كيكون المشكل ديالها بسيط تقدر تدخل فيه تحلو. اما الا كانت هكا شوف على روينه هذه السي مصطفى تحلها من تبداها. المهم السي مصطفى مشينا لابيسين، قلت لها تصارحيني وكذا كذا كذا. قلت لها حيتاش دابا انا اللي غادي نجي لمدينتك، ماشي انت تجي لمدينتي. انا باش الا جيت معك لمدينتك وشي نهار نكونوا نتمشاو اليد في اليد، شي واحد يريضك ولا نلتمس لك العذر، نقول راه هذا بغى يشري لنا الصداع وندور فيه هو في بلاصه ما ندور فيك انت. قالت لك لا ما كان مني حتى حاجه، وهذه وانا راه ما عندي حتى شي علاقه بشي حد ولا كنعرف شي حد ولا ونقدر نقول لك واحد الحاجه سي مصطفى، اقسم لك بالله انا فاش طلقت ديك الاجنبيه باش نكون صريح معك سي مصطفى، باش ما نكذبش عليك، ما كنتش كنبغيها في ديك اللحظه، كنت كنقول ربما ربي غادي يتول القلوب مع الوقت، نمشي معها بالنيه ويقدر ربي يجيب الخير من موراها. ساعه سي مصطفى يعني ما عمرني بغيتها في حياتي، واخا من بعد ما بغيتهاش نقولوا الله يسمح لي، ماشي الخاطري والقلب هذا ما قال لك القدر. اللهم لا تلومني فيما لا املك، الانسان ما القلب ما يريد كما كنقولوا صعيب. مشيت لسي مصطفى، المهم صافي قلت لها واش هذا اخر هضره ديالك؟ قالت لي اخر هضره ديالي عمرني درت حاجه. قلت لها واش عمرك كميتي شربتي كذا هذه؟ لانه نقدر نجي سي مصطفى اللي تقدر تفاجئ، تقدر تجي مثلا تدخل للدار تلقاها بالمسائل ديالها وداك الشيء، ونكونوا نمشي نهار مريحين في شي قهوه ولا وتجي عندها شي وحده من صحاباتها ولا تقول لها نمشيو للبلاصه الفلانيه، ولا نولي انا نعرف ديك المدينه مزيان ونبقى نسمع باللي راه فلانه كانت كتريح في هذه البلاصه ونبقى مخلوع. نقول انا هادشي كامل كان داير على ظهري. انت بغيتي تدي معاك الوقائع من هنايا من هنايا باش ما نمشيش بالتناوي، بحكم انني السي مصطفى انايا واحد الانسان اللي غاير بدرجه انه فاش كنت صغير الناس كانت كتمشى انا كنشوف شكون اللي يشوف لي في خوتي وما وكنت صغير وكما نقولوا صغير ويحير لدرجه انه السي مصطفى واحد النهار كنا انا وخويا واختي في المنطقه اللي فيها البحر في الصيف، واحد الانسان خسر الهضره، وصلت لحدانا هو خسر الهضره وانا طير عليها السي مصطفى، طرت عليه ما نكذبش عليك لانه هذه قله الادب قله الادب. مهم فات داك الشيء كما يرى. مهم واحد النهار السي مصطفى انا ما نكذبش عليك السي مصطفى بحال اللي بردت شويه بخاطري، بحال اللي كثرت عليا بالمجي في ظرف يعني في ديك العام اللي غتخرج لي فيه الفيزا وكل شيء. جات لعندي قالت معايا السي مصطفى تقريبا واحد 10 شهور كانت كتدير لي صداع، لدرجه انه انا السي مصطفى الوالد ديالي والوالد ديالها هضروا معايا قالوا لي هضره. واش كانت كدير اش كانت كدير هي تما اللي كتجي ب 10 شهور؟ هي كانت كتجي هنايا السي مصطفى البلاد السي مصطفى باش تقعد معايا زعما كاين حيت هي الوالد ديالها كان هضر لها على الزواج حقيقي، وانا كانوا هضرين لي على الزواج يعني مارياج بلون. هنا فاش انا وياها ما تفاهمناش. هي كانت كتحاول تقرب مني بحال مثلا في الليل نكون مريح ولا تجي تريح حدايا انا نوض. انا السي مصطفى انا انسان حشومي، وثاني حاجه وبما انه مارياج بلون
زعما علاش كنتي كتسولها على زعما شكون اللي في حياتك ولا زعما واش انت كديري ولا كتفعلي؟ فهمت؟ لانهم مور ديك الهضره اللي خرجت فاش قلت لك في الطوموبيله السي مصطفى. الاحداث تطورت من موراها، والوالد جا بقى كيدهني كيقول لي زعما كنشوفها ولدي روح بالنيه. انا بحكم انني صافي كنت يعني ما بقيتش كنهضر مع ديك، ما بقاش عندي علاقه بديك الاجنبيه. بحال السي مصطفى بقيت كنقول ربما يكون فيها خير، ربما يكون فيها خير. المهم جات لعندي الوالده قالت لي ولدي شوف انا ما غادي نقول لك لا ما تسمعش لباك ولا سمع له، غادي دير داكشي اللي في خاطرك، غير شنو هو اولدي ننصحك نصيحه. راه يعني كاع الناس اللي كيديو تقريبا الاغلبيه ما غاديش نعمو، ولكن الاغلبيه اللي كيتزوجوا من الاقارب كيكون ديما الروينه، كيكونوا دوك الحيتيات نتاع بحال مثلا تقدري الا ما كانش كطيب مزيان وكان كيمشي يتغدى عند امه، راه الا كان ولاد العمام كيكون الصداع ماشي بحال داك اللي كيكون مزوج شي وحده اللي جاره ولا يعني كيعرفها في شي منطقه ولا يتعارفوا. فهمتي سي مصطفى بغيت نقصد؟ المهم السي مصطفى قال واحد النهار انا المهم كنت شويه بديت صافي بديك لقيتها صافي بديت كندخل في واحد لا ديبرسيون اللي هي صعيبه بزاف. وليت السي مصطفى اش كتحس راك مخنوق ولا شنو؟ ما فهمتش. السي مصطفى بحال اللي كنحس بحال ماشي تغدرت، بحال اللي تقولبت من ناحيتاش، بحال اللي من ناحيه الوالد ديالي بانه زعما كان انا كنت باغي واحد الحاجه ما عمرني زعما كنت طلبته في شي حاجه، وداك النهار اللي طلبته في واحد الحاجه اللي انا باغيها وعارفها باللي راها غادي تكون صالحات لي ما عاونيش فيها، وعاونني في واحد الحاجه اللي انا ما باغيهاش. فهمت سي مصطفى؟ ديك الحاجه اللي ما باغيهاش دار عليها لامبوسيبل باش ما نكونش كذاب. مشينا للملاك، انا كنت صغير السي مصطفى، كنت في عمري 20 عام، ما حطيت فيها درهم. دار الملاك، دار شرا الخاتم، شرا كل شيء هو اللي شراه. المهم السي مصطفى لدرجه انه السي مصطفى كثرت ما فرح كانت كتجي في البلاد يعطيها لا كارت بونكير اللي ما كانش يعطيها لولادو. بهاد الحوايج هادو السي مصطفى اللي عاوتاني خلاوني انني نمرض نفسانيا موراها. يعني كتقول هذه كيفاش هذه بنت خوه وتايق فيها وتيتشارك معها حوايج اللي ما كيتشاركهاش معنا حنا اللي ولادو. واحد النهار السي مصطفى قلت له كنت صغير السي مصطفى، قلت له انا ما عمرني درت عيد الميلاد، دير لي عيد الميلاد هذه الليله هذه العشيه هذه نجيبوا شي طارطه ولا حتى السي مصطفى واش عطى؟ قال لي بغيت عيد الميلاد، دار يدو في جيبو يخرجها من جيبو يعطيني بواحد السقله السي مصطفى. قال لي ها عيد الميلاد نتاع اليهود، واش حنا يهود. صافي بقيت كنبكي مسكينه الوالده. ها فين كنقولوا الحنان ديال الام كيعوض كل شيء السي مصطفى. وهي تجي مسكينه الوالده جابت واحد الملفايه في العشيه قالت لي ها عيد الميلاد ديالك ولدي، سنه سعيده. المهم باركت لي عيد مساكن الوالدين. وكانت احسن عيد ميلاد ديالي هذاك النهار، هذاك ما نكذبش عليك كان اول عيد ميلاد ديالي، باش ما نكذبش عليك كان اول عيد ميلاد ديالي اللي دارته لي الوالده ديالي. يعني من الوالد ديالي ضربني. المهم كانت واحد النهار السي مصطفى مشيت نتقهوى، كنت مشيت عاونت واحد خالتي كانت غادي دير العرس لبنتها، وكان خويا عطاهم الكلمه باش يمشي يبنتر لهم الدار. صدق خويا كان شويه مبرزات وكذا ما مشاش. جيت انا ندخل خالتي قلت لها خالتي انا ديجا كنت خدمت مع خويا في البنتوره في دارنا، ماشي معلم ولكن خادم دي بانيك. دابا هذه راها مرات عمي بزوج راهم يزكيو. داك اللي ساكن في المغرب يعني ما عمرو سافر على برا، وداك اللي غادي ندي البنت ديالو راهم يزكيو شويه. وانا نقول لها خليني نمشي نجيب الفلانه الطاكسي، راه غادي يبقى يطيح لها بنادم ولا شي حاجه. قلتيها لمراتك الاولانيه؟ صافي قلت فهمي مع خويا يجيب لك السلعه وانا نجي نبدر ماشي مشكل. بقيت كنمشي نبدر لها تقريبا لمده واحد 20 يوم. هذيك مشيت نتقهوى مع ولد خالتي في الليل، يلاه السي مصطفى وصلت للقهوه. وداك النهار يا ربي تسمح لي السي مصطفى كنت كيما نقولوا كنت شويه مرزت. صونات لي مرت خويا قالت لي راه مرتك دايرتنا هنايا في وربي حيير جري. وانا من هضرت معايا مرت خويا كنسمعها هي تزكي، واش انا ماشي مرا ما يقيسنيش ما يديرليش، وانا كنحشم السي مصطفى من الوالده. يعني واحد الدرجه انني نحشم انني نبدل. هذه بنت عمك؟ راه كانت هذه بنت عمي في الدار، كانت جات عندنا في الدار وبقات هضرها لي حدا الوالده وبا ما كانش في الدار.
واش انا ماشي مراه وما يقيسنيش، واش انا عيفه، واش كذا، واش هذه، واش مشى السي مصطفى للدار وانا ما وليتي كتقول مع راسك اش هاد الحاله محطوط فيها انايا الاجنبيه اللي بغاتني جات عندي وخليتها، واللي حباتني راه جات عندي حتى المغرب وخليتها، وبنت عمي دابا اللي ولات كتخلق لي المشاكل مع مالين الدار. لدرجه انهم ديك الوقيته هذيك الوالد بدا كيخسر معايا الهضره السي مصطفى، ما انتهاش. انا ما كنتش كنبغي الوالد يوصل لي ديك الهضره باش يبقى يخسر ويطيح داك الاحترام. فهمت السي مصطفى؟ انا داير الوالد ديالي دايرو في واحد المقام فاش تولي الوالد وديك الاجنبيه واش انت صافي قلتي لا قلبي سبحان الله يعاوننا ويعاونك رجعي في حالتك ولا صافي؟ لا صافي ماشي قلت لها رجعي في حالتك. كانت ديجا هي فاش قلت لك تلاقينا في فرنسا ومن بعد رجعت للبلاد كان وقعوا بيناتنا شي مشاكل بكثرة انه يعني بحال اللي شافتني من قال لها الوالد على الزواج قالت ربما هذا راه باغيني على الاوراق ولا شي حاجه، شفتك بحال بغيتي تزرب عليها يعني. قلت ماشي مشكل خليه. ومع العلم انه السي مصطفى والله ما نكذب عليك كنت كنبغيها، يعني درت داكشي ا كونتر كور، يعني ما درت داكشي ضد فراسي زعما كاين. ولدرجه انه داكشي اللي درتو ضد فراسي هو اللي زاد مرضني من بعد فاش كنت كنشوفها كدير لي مرتي، يعني بنت عمي كانت كدير لي الصداع. وليت كنطيح في ديك الازمات النفسيه، وليت كنبرد على روحي بالدخان، من بعد وليت كنكمي السي مصطفى. من بعد المرات نقدر نقول لك كنت كنكمي، ما نكذبش عليك، هي كنكمي حاشاك وحاشا المستمعين الحشيش. ولكن السي مصطفى عمرني يعني طولت فيه، كنت كنكمي نهار ويطيح عليا واحد الضيم. داك النهار راني نضحك، ولكن لا غدا عليه نبقى ضايم اكثر من ديك الليله اللي كنت قبل. صافي وانا كنبعد. المهم السي مصطفى درجه انه رسلت انا وياك الوالده فاش قالت لك قالت الوالده ما يقرب مني، ما يحاديني، ما يقوع مالي انا مجدامه، على مالي انا معيوفه. رجعت للدار. المهم نط هي كانت اتصلت بباها وقالت له هاد الهضره هذه، قالت له راه ما كيقيسنيش، ما كينعسش معايا في الليل، ما كذا، ما هذه حاجه السي مصطفى، حاجه المستمعين. جاء هو صونا للبا، قال له اولدي، قال له خويا ديك الولد عندك مالو كاع داير هكا، غير يكذب غير يسلك روحه بعدا كي يدير اوراقيه ويكون الحال. المهم انا مشيت للدار لقيتها كتزكي. ما نكذبش عليك السي مصطفى، انا ما كنحشم من الوالده ديالي فاش شتا خرجت ديك الهضره وكذا وبديت السي مصطفى. ما نكذبش عليك عطيتها بواحد السقله السي مصطفى، هذه ندمت عليها، ولكن في ديك اللحظه لحظه غضب. لانه السي مصطفى انا من كنت كندوش كتقول لي نحك اليومنا هذا راني مزوج دابا وعندي وليدات، ملي كتقول لي ندخل نحك لك ظهرك كنقول لها ما تدخليش تحك لي مرتي والله ما نخليها تدخل تحك لي ظهري السي مصطفى. ما نحشم واحد الحشمه، ما نبغي نلقى راحتي براسي. المهم السي مصطفى جاء الوالد صوني لي في التليفون، قال لي حاشاك السي مصطفى ما غاديش نخسر الهضره، ولكن قالها لي بديك الهضره ديال تخسر الهضره انك واش انت ماشي راجل. واش قلت له لا قلت له واش هاد راك تقول لي؟ قال لي ايوا ولدي انت يا المراه حداك وما تقيسهاش، انا نظن انك راك كذا. قلت له باحشي واش الهضره هذه وكذا وهذه شد الهضره ديال الوالد. المهم السي مصطفى بديك اللحظه، يعني في ذاك النهار ابتداء من ذاك النهار وليت حاجه السي مصطفى مين يعني كنتقاربوا بعضياتنا يكون داك الشيء عن انتقام. كنت كندير داك الشيء بانتقام. المهم السي مصطفى واحد النهار، المهم صافي يعني موراها ناض واحد الصداع، بديت كنبرد من جهتها. واحد النهار صونات عمتي الوالد ديالي، قالت له شوف راه قول المهدي يجي عندنا قبل العصر، ما يجيش مور العصر، يجي قبل العصر. علاش؟ غادي نقول لك علاش السي مصطفى. علاش السي حمزه؟ دابا السي مصطفى فاش قالت له هذيك الهضره، جا عندي انا با قال لي شوف راه نايض شي صداع تما، مانيش عارف شنو كاين بالضبط، روح ولدي قلق تما شوف شنو كاين وولي. والله السي مصطفى قاعد في الصاله سبحان الله في الدار ديالنا، يعني في الدار ديال الوالديه، ورجليا تقال عليا باش نمشي لدار جداتي. عطاني الوالد 200 درهم باش نمشي زعما كاين في الطاكسي، وموراها نهز مرتي ونمشيو نتقهوا. المهم والله السي مصطفى الا مشيت على رجلي بكثرت ما طولت الوقت، والله تنمشي على رجلي. دخلت السي مصطفى، دقيت غير انا دخلت واحد تقريبا 2 دقائق ويجي الفقيه ديال الحمى، الله يعمرها سلعه ديال الحمى ديال جداتي. المهم قال السلام عليكم. انا ما فهمت حتى حاجه السي مصطفى، يبان لي هما كل واحد كانت واحد مرت عمي هذه، يعني هذا عمي السي مصطفى. هذه من بعد نقول لك واحد النقطه، يعني علاش هذا عمي اختار هذا السيناريو كله.
المهم واحد هذيك مرته، هو دابا هذا عمي مزوج في فرنسا، وكان كان هاد حنا الله يرحمها ويوسع عليها والله يغفر لها، كانوا كيجيبوا النساء بحال مثلا يجيبوا شي امراه يمشيو عندها يقول لها شوفي راه امنا كبيره في اللاج غادي تجي تبقاي مقابلها وحنا نتهلاو فيك. كيجيو يطمعوها، كتصدق مسكينه يعني مزوجه وخدامه، يعني مزوجه ولكن عايشه عيشه الخدامه، فهمت سي مصطفى؟ كيجيو كيبقاو محصلين ديك السيده مسكينه. جابوا واحد السيده صدقت حملت مع عمي، هذا عمي يعني اللي كنت تزوجت البنت ديالو. هو من ديجا مزوج في فرنسا وعنده مرا في فرنسا قوريه. كان باغي يدير ديك اللقطه ديال انه نزوج بنتي لواحد السيد ما لقاش ما حسن ولد خويا، انسان اللي واعي ويعني سبورتيف ويعني ترونكيل ما كيكمي ما يشرب، باش انا نبقى نمشي للبلاد على راحتي نقعد مع مرتي الاخرى وبنتي الاخرى. هو راه هنايا مقابلهم وانا راني لهيه يعني على عمي. مشيت انا لديك الدار حنا جداتي، لقيت كل واحد مسطر سي مصطفى. كيفاش مسطر؟ الامام بدا يقرا القران، زعما كل واحد شاد السداري بدا يقرا الامام. بلاتي دير شي هذا علام. شوف راه واخا كتقولوا لي الخوت لا وهذاك الحيد، راه كنلقى واحد الرسائل تيقول لي السي مصطفى بزاف انت كتجبد هذا الجانب ديال الشعوذه، ولكن راه كيبقى مؤثر اجتماعي وتنعيشوا عليه في المكون الاجتماعي ديالنا الاسر. دابا واش نقدروا نقولوا باللي قالوا لك باللي تجي قبل العصر باش تخطب هذاك الشيء اللي موجودين لك قبل العصر، لان داك الشيء ديال الشعوذه، لان داك الشيء دابا من وراء العصر كما كنقول لك كيتبدل، كيبان عليه دوك الاعراض ديال الخدمه ديال الشعوذه. لا والله سي مصطفى الله اعلم، والله ما نقدرش نقول شي حاجه يعني كما لانه هذا الشيء نقدر غادي هذا الشيء يقدر يتكونفيرما لك من بعد يعني مع القصه. واخ لانه سي مصطفى بالمطول يعني مورا ما مرضت وتشللت من النص ديال وجهي وكذا وتزوجت الاجنبيه، درنا الحلال وداك الشيء، وليت كنشوف داك الشيء كيتخدم لي السي مصطفى هكا وكانني في وسط داك الشيء كيتخدم لي. اذا داك الشيء اللي يمكن احتملناه غادي يكون غالبا مرجح. يلا اعلم السي مصطفى. اييه المهم السي مصطفى كل واحد قاعد قابض السداري. ناض سي هذا الامام اللي الله يرحم له الوالدين. شكون بعد هذو اللي في السداري؟ عمتك وحناك والمراه؟ عمتي غير قاعده وحنا غير قاعده. اما بنت مرت عمي ومرت عمي واحد اخر شادين قنت، وحده شاده قنت والاخرى شاده قنت، والامام طلب انهم يغطيو روحهم يعني بالكاشه باش ما يبانوش. وفين هي البنت اللي مراتك الاولانيه؟ اللي مراتي يلاه جاو دخلوا دابا الامام فاش دخل هما عاد جاو من مور الامام، هي يعني بنت عمي وبنت عمتي جاو قعدوا في الصاله. هادوك ما قدروش انهم يقول لهم غادي هاكي ديروا تمثلوا حيت غادي يبانوا باللي كذبوا. انا الامام بدا كيقرا شويه بدات هاد مرت عمي اللي ماشي اللي يعني مرت عمي غادي نقول لك ماشي ام المراه الاولانيه اللي ساكن في البلاد اللي يعني عايش في البلاد. بدا كيحلي رجل، بدات كتعلي رجلها وتزقي. شويه انا اللي ثارت انتباهي هي مرت عمي اللي يعني انا داير البنت ديالو. هي كانت حامله في ديك الوقيته، كانت في شهرها السابع وانا خايف من البيبي يطيح لها. كنقول لها فلانه خليني نمشي نجيب لك طاكسي، خليني نمشي نجيب لها طاكسي. شكون اللي حامله في السابع؟ هذه مرت عمي اللي غادي ندي البنت ديالو زعما. كانت ديك السيده اللي تزوجها في البلاد حملت منه وهي في شهرها السابع. انا خايف غير على البيبي. انا داكشي كامل سي مصطفى كنآمن بالسحر، كنآمن باي حاجه بالقدر بكل شيء، ولكن ما كنعمرش براسي لانه ديجا بحد ذاته الا بقيت كيبقى الانسان كيفكر في السحر في الشعوذه كيمرض نفسانيا. اي حاجه تقدر تكون حاجه حاجه عاديه يربطها بالسحر. السحر كيبقى واقع وغير هو كاين كيقدر يلبس الانسان الى حطو في راسو بالزايد. الله يرحم الوالد. راه يقدر الانسان السي مصطفى يكون غادي نعطيك مثال براسي. انا نقدر نقول لك انني كنت مقيوس بشي حاجه الله اعلم، لانه كان كيصراو لي بعض الحوايج. ولكن السي مصطفى الحمد لله بدا كان عندي خالي راقي وقف معايا يعني وقف نتاع الرجال الله يرحم له الوالدين ويستجيب له الوليدات. امين. ويستجيب لك الوليدات السي مصطفى والوليدات كاع المستمعين ان شاء الله، ويجعلهم من الحفظ القران ان شاء الله يا ربي يا كريم يا سيدي. السي مصطفى ملي الانسان كيبقى يفكر هاد الحوايج كيدخلوا هذوك الوسواس، واذا دخل الانسان الوسواس حاله كتولي الحاله شويه تكون صعيبه. المهم السي مصطفى
جات شوف السي مصطفى، نتمنى الله يرحم لك الوالد تركز معايا في هذه النقطه هذه باش نوريك كيف غادي تخرج الكلمه نتاع السحر وكيفاش تتعلق بالوالده. هذه الهضره تاع السحر والوالد ناضت دابا. هذه راها مرات عمي بزوج راهم يزكيو. داك اللي ساكن في المغرب يعني مع عمرو سافر فيها برا، وداك اللي غادي ندي البنت ديالو راهم يزكيو شويه. وانا نقول لها خليني نمشي نجيب الفلانه الطاكسي، راه غادي يبقى يطيح لها بنادم ولا شي حاجه. قلتيها لمراتك الاولانيه؟ جداتي وعمي. لا قلت هذا قلتها لعمتي وجداتي وهاد السيده اللي راه توجع زعما كاين مرت عمي اللي راه حامله. قلت لهم خليوني نمشي نجيب لكم الطاكسي، راه تقد يطيح لها بنادم. وهي هذيك السيده راها غير راه تلعبن. كتقول لهم بركوكش. وهي كتقول لها دابا عمتي كتقول لها بركوكش، شكون اللي جاب لكم بركوكش؟ ودابا حنا كتقول لها راه جابتو لنا السي مصطفى غادي تسمح لي الهضره. والله ماشي كلمتي انا اللي قلتها، جداتي الله يرحمها ويسامحها. قالت هما فيهم واحد الطبيعه في العائله ديال الوالد كيعيطوا بالالقاب، بحال مثلا انسان يكون طرش يقولوا ولد الطرش ولا ولد البكم ولا. وانا ما عنديش مع انسان يتلغى بسميتو، ما كيتلغاش بالالقاب ديالو. المهم قالت لها راه بنت الطرش هي اللي جابت لنا بركوش. قالت لها بركوش ولكن بنت الطرش وشنو غادي باش من جاب داك السحور باش دير لنا السحور يعني باش من صيله. قالت لها لا من غير فلانه يعني الوالده ديالي. قلت لها وانا كي سمعت الوالده ديالي يخرج اسمي ديال الوالده خرج تما السي مصطفى بحال واحد السبع خرج في الغابه. الواحد الكشافه خرج من خطره واحده. قلت لهم كيفاش الوالده ديالي كيفاش جاب الوالده ديالي في الهضره هذه وكذا. قالت لي لا الفلانه بداو يتمسموا. هذه ما كانوش هما ما كانوش ضاربين الحساب انني غادي نفاجئ الانفعال هذا. صافي مهم الامام كما نقولوا صافي يعني كمل القراءه نتاع القران، قال لهم الله يشافيكم الله يجيب الشفاء. خرج مشى للدار. انا السي مصطفى بقيت قاعد هكا خطره وحده طلعتني الفوق، المراه ديالي طلعنا انا وياها الفوق. هضرت معايا قالت لي شوف انا راه ما بقيتش كنبغيك وكذا وهذه وتاتا منا ومن هي. لا ما كانت حتى مشكل، حتى دابا مثلا في الطاجين ما يتحرق. انت في الاصل نيت على كما كنقولوا داكشي اللي تبغيتي تسمع انت نيت. انا جاتني من الجنات والناس في ديك اللحظه هذه السي مصطفى سيرتو فاش نض داك الصداع. مشيت للدار السي مصطفى واحد الغضب باين عليا في وجهي السي مصطفى. دخلت للصاله ما بغيت نهضر حتى مع واحد. جات لعندي ما قالت لي ولدي انا مزال قولي واش كاين. قلت لها والله ما نقول لك روح ما بالعيل الباب والله يرحمك الوالدين غير خليني بوحدي. جا الوالد صيفط الوالده قال لها قولي لي يطلع عندي دابا للبيت. قلت لها راني والله ما نطلع دابا غير خليني نتكالما. صافي حتى تكلمت شويه وانا نطلع عنده البيت. بلعت قلت له غادي نبلع الباب بالساروت الا تسمح لي. بلعت الساروت قلت له يعني كما نقولوا دابا ما حياتها كامله سي مصطفى خدمت العائله ديال الوالد ديال واحد الخدمه اللي صراحه يعني احترامها كل احتراماتي الجميع يعني النساء وجميع المراه المغربيه ولا يعني جميع النساء العالم. المراه الام ديالي واحد الانسان اللي حنونه وكتسمح في حقها وتقدر تطعنها في شرفها وتسمح لك. طعنوها في شرفها سمحت لهم، طعنوها يعني بالسحر اتهموها بالسحر وسمحت لهم. قلت له با يعني كما نقولوا هادشي كامل راه ربي ما يبغيه لا هاد الظلم ما يبغيه لا ربي لا عبدو. قلت له ثاني حاجه راه جدي الله يرحمه راه عطاك واحد الانسان باش يعني كما نقول راه يتيمه خصك تهلا فيها وخصك كذا. قال لي بلاتي واش كاين. المهم حكيتو داكشي بالتفاصيل. ناض كانت عنده النمره ديال الامام. صونا الامام قال له السي فلان بغيت نتصل معك واسمح لي راني كنصون لك وانا حشمان راه العائله ديالي وصلنا لواحد المواصل واسمح لي. قال لي الولد راك كنت جيت لعند الوالده قريت عليهم ما تيسر. قال له واش كاين شي حاجه. قال له الامام مسكين حشم يقول راه عائلتك كتكذب بغاو ينوضوا الصداع. قال له راه داكشي يعني ما كان والو راه داكشي يعني غير نفسي. راك تسمعني سي مصطفى؟ انا كنسمعك السي حمزه. قال له راه داكشي قال له داكشي غير نفسي. المهم صافي بدا كيهضر معاه الامام قال له داكشي يعني من والو داك السحر وكذا. قال له لا ما كان لا سحر لا والو. قال له صافي شكون الوالد سول داك الامام؟ سول الامام والامام قال له دير راه ما كان سحر لا والو. قال له كاين داكشي نفسي يعني حاشا ما يقولوا هو قال له داك نفسي غير باش ما يقولوش راه عائلتك تكذب. واخا وهذا الامام بغيت نسولك واش نقدروا نقولوا باللي الخدمه اللي دار هذاك الفقي
ولا داك الامام اللي كان في الدار باللي شدات فيك هي غادي تكون قالت لك ديك الهضره ديال باش تجربك زعما بنت عمك شوف ديك الخدمه واش خدمات ليها ولا لا، تقول لك لا انا راه ما بقيتش كنبغيك، وتقول لها لا لا انا بالعكس كنبغيك وانايا بغات تشوف زعما كتجرب غير هي واش شدات لها ديك الخدمه اللي دار. لا لا داك الامام السي مصطفى انسان متقي الله، وكنت كيقري لان الناس يعني انا ملي كنت صغير كانت عندي 6 سنين وانا كنت كنمشي نقرا عنده القران في الجامع السي مصطفى. يعني ما خاطيش شعوذه خاطيه. يعني امام متقي الله. غير جاو عنده قالوا له غادي تجي مسكين يعني يحشاوه في ديك الملمه يعني مسكين بلا ما يعبى. فهمت السي مصطفى؟ هما قالوا له على اساس الرقيه. المهم السي مصطفى ملي صون الوالد قال له ديك الهضره صافي، هو اتصل بعمي. عمي قال له شو في ديك البيريود بالضبط علاش داروا ديك لافير السي مصطفى، كان عندنا رونديفو في القنصليه. وهي من شافتني بانه صافي بديت كنبرد من جهتها قالوا لها راه غادي غير يدي الوراق ويسمح فيك. صافي وهي كانت باغيه صافي يعني كانت باغيه نحبسو. انا صراحه ديك اللحظه هذيك فاش شفت الاسم تاع الوالده ديالي خرجت بقيت واقف في ديك النقطه هذيك بحال اللي غضبت بزاف كاع. دخلت للدار. مهم صافي الوالد ديالي قال لي شوف ولي خلينا غادي نارونجي انا هاد الحوايج هادو كذا. انا بالنسبه لي يعني صافي راه غادي داكشي اللي تفركت وغادي كلها يمشي طريقه. ساعه هو ارونجا الحوايج باش انني تزوجنا وصدقنا يعني كما نقولوا جينا مشينا للقنصليه، من بعد جينا لفرنسا. من جينا لفرنسا هنا غادي تبدي يعني الجزء الثاني. فاش وصلنا السي مصطفى لفرنسا يعني هذه واحد الكلمه قالها لي واحد البوليسي واخا كان ما محقوش يقولها لي ولكن صدق عنده الحق. جيت داخل في الباطو السي مصطفى ويقول لي مرتك هذه؟ قلت له قال لي غادي تدورك وتردك للبلاد. قلت له علاش قلت لي الهضره هذه؟ قال لي راه باينه عليها محالتها. حيتاش باينه فيها واعره بديك الشوفه ديالها راه دابا يعني كما نقولوا تسامحنا ولا واحد الله يسهل عليها يسهل عليها بينها وبين راجلها. المهم سي مصطفى فاش جينا لفرنسا بقى كيقول لي عمي راه غادي نلقى لك خدمه. اليوم غدا كيديني نبريكولي في بريكولات وما كنتخلصش فيهم السي مصطفى. وليت بداك لي نيغ وداك الشيء وليت كنكمي. نمشي عليك السي مصطفى في البلاد. في ديك المرحله فاش تزوجت يعني غصبا عني كنت كنكمي غير بالديطاي، يعني بحال مثلا نشري غير جوج كارويات حاجه السي مصطفى في الليل غادي نبرد بهم خاطري. انا كنت كندفش. ما عمرني حملت الدخان السي مصطفى وكنت كنكمي غير بداك الاعصاب زعما ماشي كنكمي ما نعرفش حتى نكمي. المهم هذيك كيفاش جيت لفرنسا السي مصطفى وليت كنكمي 3 تاع الباكي من 2 كارويات في البلاد كنت كنكمي 3 الباكيات في فرنسا. المهم اليوم غدا واحد النهار السي مصطفى لدرجه انه كان جات عيني في واحد الورقه فيها غير الحوايج اللي ديجا هما خسرهم عليا، بحال مثلا واحد التامبر باش فاش كتوصل لفرنسا كتخلص واحد التامبر وقيله ب 1800 درهم ديال باش كتمشي للوفي. باش كتفوت واحد الفورماسيون فيها 3 جور وكتفوت الA1 كيعطيك نيفو A1 باش تولي زعما كاين سيتويان فرونسي يعني مواطن فرنسي. المهم هذيك هي فيها هذيك فيها واحد باش تسجلوني في لاصال باش ولا صاله السي مصطفى راه ما محقيش نمشي بلا بها. يا اما نمشي انا وياها رجل برجل. وانا السي مصطفى ملي كنتريني هي كانت شويه اوبيز. فاش نكون تريني السي مصطفى ما نحملش انا نبغي ندير الحصه ديالي ترونكيل ندير حتى في واحد حتى في البلاد. خويا كان يقول لي نمشيو نترينا وياك كنقول له لا نمشي غير بوحدي ما نبغيش نتعلق بشي واحد حتى شي نهار يمنك لاصال ونصدقت انا بارد وما نمشيش ونعجزت انا نمشي غير راسي. المهم الا بغيت نخدم في شي خدمه راه ما عنديش الحق انني نخدم في شي خدمه مزيانه. علاش؟ حيت يقولوا لها هي صحاباتها وحتى العائله كانوا كيقولوا لها راه هو زين وعندك كي تخليوه بوحدو راه تقدر تدير لك شي وحده راه كذا راه هادي وانا السي مصطفى هي كانت حاسه بيا بانني انا ما كنبغيهاش وانا داير في املي في الله كنقول راه ربما يجي الوقت ونتوالفوا الود وداك الشيء غير ساعه السي مصطفى هي بحال كانت حاسه بانها ما كنبغيهاش وشنو كانت كدير بحال مثلا السي مصطفى واحد النهار شنو جات هي لابسه واحد الجين
ومشرقه السي مصطفى. قالت لي كي جاك هاد الجين هذا؟ وانا قلت لها بلاتي وانا نشرقوا لها. قلت لها دابا مزينتو. جات عندي مرة قالت لي واش داك الجين هذاك واش انت خلصتو؟ ما خدمتش عليه باش تخلصوا نتايا باش تشرقوا لها. انا السي مصطفى حيت انا السي مصطفى انا علاش شريتو لها؟ انا ما نحملش السي مصطفى الانسان اللي يلعب لي على الاعصاب ديالي. ثاني حاجه اللي يحتقرني لانه هذا احتقار. باش تجي عند الراجل ديالك وتبقى تستفزيه بداك الاستفزاز راه تقدري توقعي منه اي حاجه. نخدم على النفسيه ديالي، خدمت عليها وليت كنشوف الانسان واخا يضحك عليا ولا يقول لي بحال مثلا بحال خويا واحد النهار كان قال لي غير بالضحك وخديت على باب المزاح قال لي الدب الاعور. وانا نقول الحمد لله خدمت على روحي. كون ما خدمتش على روحي يقدر يبقى فيا الحال ونبكي ونغضب ولا دابا هي كتحاول دير اي حاجه اللي فيها باش دير انت العنف المضاد وداك الشيء، كتحاول تستفزك باش دير شي عنف وداك الشيء باش من تما زعما ديك انا اللي جبتك انا اللي غردك. المهم السي مصطفى واحد النهار شنو قاعد كنرحلو في الدار والله السي مصطفى وما تسني حلوف الى داك الرحيل كله فات على ظهري كله فات على ظهري يعني بالجميع نتاع الرحيل بالرحيل يعني بالانستالاسيون حتى هي ديالها كلشي فات على ظهري. قاعد بقات لا شومبر ديالنا التاليه ديالي انا ومرتي زعما بدي نجمع فيها نجمع وانا نلقى واحد لاكوك نتاع التليفون فيها التصويره ديالها هي واحد من جنوب الصحراء. وانا ما نكذبش عليك السي مصطفى في ديك اللحظه الارض بكثرت ما دارت بيا الارض جلست رجلي فشلوا رجلي فشلوا واخا ما كنبغيهاش ولكن بحال اللي صدمت. المهم مشيت صدقت ديت معايا ديك البوش ديك الكوك نتاع التليفون الجلده ديال التليفون دخلت للدار يعني في الدار الجديده فين رحلوا. قالت لي امها راه كي داز الرحيل. قلت لها طاز مخير. قلت لها سيرتو مي طحت على واحد الكوك نتاع التليفون فيها تصويره بنتك وفلان يعني فلان ما كنعرفش سميتو ولكن ثاني انسان وانا نرميها لها هكا عليها في صدرها. جبتها لها هكا عندها قلت لها هي قالت لي مزينتها. قلت لها دابا هي ما فهمتنيش في الاولى ما كنت معصب وكذا ما فهمتنيش وانا نقول لها سيرتو. قالت لي مزينتها هاد لاكوك. انا قلت لها مزينتها سيرتو مين فيها كمرت بنتك صافي. وانا سمح لي سي مصطفى على هذا هذا المهم صافي من تما صافي سي مصطفى بحال اللي يعني توترت العلاقه بالي بانه راه مع عمرو غادي صافي ما غاديش نكمل معاه حياتي واخا ربي تطابق السما. وليتي كتقلب غير كيفاش تفك نتايا كيفاش نتفك يعني بشتى الطرق. صافي الوالد ديالي صافي ديك الوقيته لحد الان راني ما صونيت لا الوالد لا الوالده لا حتى شي واحد ما كتشك عليهم عايش محاينك بوحدك بوحدي المده هادشي كامل. سي مصطفى راه ملي جيت عندهم في 2019 شهر 10 نهار 27 خرجت لهم من الدار في 25 شهر 4 2020 يعني ما كملاش 8 شهور تقريبا ما كملاش 8 شهور. المهم سي مصطفى ملي كانت في شهر 12 غادي نمشيو عند اختي نفوتوا راس العام مع الاخت ديالي في فرنسا. كي مشينا لسي مصطفى صافي شفتها في التليفون بزاف. هي كانت كتهضر مع صحاباتها وكانت كتهضر مع شي ولاد وما كانت مازال عاد بحال اللي حيات العلاقه ديالها مع واحد خينا. كي شفتها دارت هذاك لو جيست هذاك انا دابا ديجا شديت لها التليفون شفتو قلت تلعب هذا اللعب انا تلعب هذا اللعب. شديت التليفون ديالي بقيت كنقلب لقيت ديك الاجنبيه قلبه عليا يعني العائله كلها مشات لعند خويا مشات عند صحابي مشات فين جات للمغرب. لا هي في التليفون بغات تجي عندي للبلاد ولكن ما خلاتهاش. بغات تجي للبلاد بقات كتصوني لدرجه انها تامها ولات كدير دي زانونس في الفيسبوك باش الا شي واحد عرفني ولا يعطيها الكونتاكت ديالي باش يتواصلوا معايا زعما. شديتها وين تواصلنا صافي يعني بدينا كنتواصلوا شويه بشويه. قالت لي شوف حيت سي مصطفى انا في النهار الاول سي مصطفى انا كنت كنبغيها هي ما كانتش كتبغيني. فهمت سي مصطفى الزوجه ديالي الحاليه انا بديك النظره ديالي الاولى نهار اللي شفتها النهار الاول عجبتني
يعني شفت هكا غادي تكون الزوجه ديالي، هي هذه الزوجه ديالي، هي شافني يعني ما كانتش عندها نفس النظره ديالي اللي انا كانت عندي. اييه المهم صافي مشت 3 سنين وانا معاها ومازال يعني ما داكشي ماشي سيري. قلت يمكن الوالد ديالي عنده الصح، دونك مشيت هربت لهاد لي صور نتاع الوالد. المهم صافي بدينا كنتهضروا انا وياها، صافي بقينا هكاك واحد النهار وقوى الصداع ما بيني وبين المراه ديالي الاولى. قوى الصداع جا باها طالع الفوق قال لي واش هاد الصداع وانا راني قويتو عليا الصداع ولا هاد الشيء كامل كل واحد تلاقيتو خوت تفارقوا خوت. قلت له انا هاد الشيء اللي بغيت نسمع انا ما داخل لا بيدي لا برجلي، راه ما داخل لا بيدي لا برجلي. هما دايرين لي ديك اللقطه نتاع عيني فيه ويخمنوا ولا ما عارف شنو كيقولوا. واحد النهار قعدت في الجرده السي مصطفى كان كيهضر هو والزوجه ديالو اللي في البلاد وكيهضر مع بنته الصغيره. قال لي ما كرهناكمش ديروا لنا شي بيبي. تخيل السي مصطفى انت الانسان في النهار الاول قال لك نعطيك بنتي دير بها الوراق، وهذه المره ولينا كنهضروا في الاولاد كنهضروا في كذا. انا تما السي مصطفى فهمتها طايره. وشنو قلت هذا راه قلتي زعما يمكن هي بغات تربح منك شي ولد وتخليك وتزي صافي والله يعاون. لا سي مصطفى دابا هو ما كانش باغي هو شنو كان في راسو داير والله اعلم. انا كنقول داك الاستنتاج ديالي هو كان باغي سي مصطفى باش يبقى يرجع عند المراه ديالو اللي في البلاد. راه مخلي راجل هنايا في فرنسا يقدر هو يمشي يضرب 6 شهور في مقابل راه هو مع بنته راه هذيك مراته وفي نفس الوقت مع المراه الاخرى. حيت هو السي مصطفى كان ديجا شايف شي حوايج على البنت ديالو، بانه كانت كتكمي الدخان، بانه كانت كتكمي الشيشه، بانه يعني كانت كتمشي لي بواد دو نوي. حيت هو اصلا كان كيجي يقعد في البلاد شهرين، عنده البلاد كيمشي غادي جاي، كان كيمشي غادي جاي. المهم وصراحه والله ما نكذب عليك السي مصطفى قبل ما يوقع دابا شوف دابا نتايا شوف دابا هذيك البنت اللي اجنبيه، واخا انت كنت كتحس فيها باللي ما باغياكش، المهم مشات في حالتها وما ضراتكش. دابا هذه اللي انت لصقتي كما كنقولوا التحمتو دم واحد وتزوجتو وكما كنقولوا كتسنى لك كيفاش حتى هي تاديك. واحد النهار السي مصطفى راني كنت ناعس وكان نوم خير وسلام. الوالده ديالي جايه داخله عندي شادتني من يدي وكتفيق فيا. وانا زعما كاين في المنام خطره وحده فقت والله السي مصطفى الا فاش حليت عينيا وانا كنلقاها داخله عليا بموس في البيت. يا ربي السلامه. تقول لي راه شوف قالت لي راه والله ما نخليك تمشي عند حتى وحده. قالت لي الحاجه الوحيده اللي تقدر تديك عليا الموت. يا ربي قالت لي انت ديالك بوحدي. بديك الهضره وبديك الخلعه السي مصطفى يا ربي تسمح لي عطيتها بواحد النص حيت خلعتني بداك الموس انا باش نقلع لها الموس. قلت نديستابيليزيها باش طيح كامله ماشي غير الموس. الله يرى الله يسر وصافي. واحد النهار اخر عاوتاني السي مصطفى مشينا لاصال. قالت لي فين راك تشوف فين كذا، وانا والله اخويا مصطفى والله عمرني في حياتي ضحكت على شي بنت الناس ولا يعني تصاحبت مع شي وحده ولا ما كانش عندي كاع في راسي. انا ملي كنت صغير وانا داير في بالي بانه ان شاء الله خصني نتزوج ما ندير 30 عام حتى تكون عندي داري واللوطو ديالي وبناتي وولادي ومرتي، يعني نكون داير حياتي. يعني ما دايرش بالي داك الدخول والخروج والضحك واللعب. الوالد ديالي كان كيقول ما كانش يثيق فيا بالعربيه السي مصطفى. الوالد ديالي كنحس به هو مفتخر بيا حاليا. من شافني شريت الدار وخدام وتزوجت وعندي وليدات هو مفتخر بيا، ولكن انا كنقول بانه عمرو ثق فيا. المهم السي مصطفى فاش وهو كاين بانت بان عمره ما ثق فيك، لان حياتك وداك الشيء اللي بغيتي في الاختيارات ديالك هو اللي صاوب لك هاد التجويجات الصفقه اللي للاسف هو مشروع فاشل كما كنقولوا. دابا الا كانت الاخت كريمه في الاول عطاتنا ديك التجويجه ديال من المشروع هذوك اللي جا داروا بجهتها باش نصبوا عليها من جهه الاخت كريمه، دابا نتايا للاسف داروا من جهتك باش يزوجوك هاد التزويجه باش دير الورق، ولكن للاسف حتى هو مشروع ما صدقش. وزيدوني باش نشري الدار السي مصطفى باش يعني كما نقولوا نبدا نخلص فيها حتى انا، واخا ما كنتش خدام ولكن قالوا لي زعما كي نهار غادي تخدم خصك تشري الدار باش ديروا دوير الزمان زيدوك باش يتقلوا لك الجناوح باش نهار تطلق يكون عندك يكون حتى هي عندها النصيب في الدار. الله يرحم لك الوالدين.
المهم السي مصطفى مشينا لاصال. فاش خرجنا لاصال قالت لك لا راه كنا في الجنون. شت دابا هي غير بغات تحرم عليا لاصال، علاش؟ حيت لاصال فيه الناس، فيه العيالات، فيه كذا. دونك غادي انايا الناس تشوفني، تقدر شي وحده تديني تقدر شي وحده نعجبها غادي تجي تهضر معايا. المهم هي حتى انا فاش كنت كنتريني قلت لها شوفي انتيا مادام كي غليظه ما غاديش يصلح لك انك تجي تهزي في الثقل، روحي تمشي ديري لا مارش هو الاول، نقصي واحد شويه باش عاد تبدي ديري الحركات، ما غاديش تجي ديريكت ما تحرقي المراحل. هي وشنو فهمتها بانني راني صدرتها، ويمكن كانت كتمشى في الطابي غولون، شافت شي وحده يمكن كانت كتشوف فيا، ولا انا والله السي مصطفى مكونسونطري في الخدمه ديالي في لونطريمون ديالي، ما والله ما شت قسما بالله. المهم رجعنا للدار، دارت لي حراره. دخلت للدار بكثرت ما كنت عيان، ما كليت ما درت حتى حاجه، طلعت للبيت الفوق نعست 2 سوايع السي مصطفى نعست. كان النوم عاوتاني خير وسلام. الوالده ديالي كتجي كتفيقني مسكينه في المنام، كتقول لي ولدي نوض وكتجرني من يدي زعما كاين نوض. والله السي مصطفى فاش حليت عينيا لقيت انني ديجا عينيا كانوا محلولين زعما كنشوف الوالده كتجرني من يدي زعما. فاش فقت حسيت بالوجه نتاعي شويه في شكل، مشيت للمرايه شفت النص نتاعي وجه السي مصطفى، تخلعت ما نكذبش عليك، تخلعت واحد الخلعه ما نكذبش عليك عمرني. واليد ديالي السي مصطفى اليد ديالي اليسريه ميته، يعني بحال تقول ما فيهاش كاع العظم، نقدر نطويها كاع بكثرت ما شفت ديك اللقطه فاش كتكون يدك منمله السي مصطفى وما كتقدرش تتحكم فيها، ولا فاش الرجل تكون منمله وتبغي توطى عليها الانسان يقدر يتورط. انا يدي ما بقيتش كنحس بها كاع نهائيا، كنحس بحال اللي ما عندي والو، ما نقدرش اصلا نحركها لا صباع لا والو. يدي موراها بواحد تقريبا ساعه ونص بديت كنحركها شويه، ولات كتنمل، وليت كنحس بها كترجع فيها الروح. وجهي لحد الان ملي كنبقى نتعصب ولا كنستريسا ولا كتبان فيا ديك العوجيه ديال الوجه، ولا من نكون نضحك، ولا السي مصطفى الا شي انسان مرتاح يتوش سبحان الله حسيت به انسان مشعوذ، ولا سبحان الله السي مصطفى عيني كتبقى ترجف وما نقدرش نعلي عيني السي مصطفى، ما نقدرش نعلي فيه عيني تبقى مبلوكيه لتحت بحال كنفقد السيطره عليها. المهم هذه النقطه هذه السي مصطفى عبيت لها غير هذا مؤخرا فاش كنت مشيت للبلاد في الصيف، وكنت انا والوالده شافتني بحال تبلونطيت بعيني، قالت لي مالك؟ قلت لها ما سبحان الله شفت ديك الانسانه وما سبحان الله ما قديتش نعلي عيني يا اما وبقيت هاك. المهم بها باش عرفت بانه هكا مورها صرات لي بزاف المرات مورها. المهم السي مصطفى فقت لقيت وجهي صراحه بكيت السي مصطفى ديك اللحظه هذيك، بحال اللي تخلعت وجاتني واحد القنطه، قلت شوف راه لانه ما تزاديتش بها ديك الحاله. مشيت السي مصطفى قلت صافي بقيت هكاك واحد شويه وانا نقول شوف خصني نتوالفها، راه يعني خصني نتعايش معها، لانه علاش دابا غادي اللي عطا الله عطاه، والناس اللي بقاو كيشوفوا فيا ويبقاو يضحكوا راه غادي نبقى نقدر الله يسر بداك التنمر، ولا نقدر ننتحر، ولا نقدر تكون شخصيتي ضعيفه، ولا ما نقدرش نعرف كيف غادي ندير نرياجي. دونك خصني نخدم على النفسيه ديالي، خدمت عليها، وليت كنشوف الانسان واخا يضحك عليا ولا يقول لي بحال خويا واحد النهار كان قال لي غير بالضحك وخديت على باب المزاح، قال لي الدب الاعور، وانا نقول الحمد لله خدمت على روحي، كما خدمتش على روحي يقدر يبقى فيا الحال ونبكي ونغضب ولا نتعادى وانا وخويا، ولكن الحمد لله كنت ديجا خدمت على روحي باش الناس ما نضرهمش حتى هما، يعني كبرت، يعني رديت قشابتي واسعه زعما. المهم السي مصطفى صافي واحد النهار السي مصطفى انا جيت خارج حدا الدار نتمشى، كان الكوفيد السي مصطفى من ظهري، يعني غادي نفوت معاهم الكوفيد في الدار لداخل وما نقدرش نخرج. تخيل السي مصطفى ما عندي ما ندير. والاجنبيه ديك الساعات بديتي الاتصال بها ولا شنو، ولا مازال ديك الساعات ما بديتي؟ لا كنت بديت معها صافي، يعني دابا سافرني بديت نعزم الامور باش انني صافي غادي يجي واحد النهار غادي نخرج من الدار. وكي درتي تواصلتي معها حيت هي كانت تقلب عليك؟ حيت السي مصطفى فاش مشينا قلت لك مشينا عند الاخت ديالي في راس العام، رديت فاش هي كانت كتهضر مع البنات وكتهضر مع الولاد، واحد الولد اللي كانت ردت العلاقه ديالها به وهي بغات تصدرني. بنت عمك هذه المره الاولانيه؟ بنت عمي المره الاولانيه.
صافي تما انايا زعما كي قلت لها بغيتي تلعبي هذا اللعب انا غادي نلعب هذا اللعب وندخلوا ونشوفوا شكون غادي يربح في الثاني. دخلت انا رديت الكونت نتاعي في فيسبوك، مشيت قلبت على الكونت نتاع الاجنبيه رديتها، بدينا كنهضروا فرحات، قالت لي شوف راه دابا ملي خليتني هذه المده كامله راني تعلمت الدرس وصافي راني كنبغيك نتايا وما كنبغي حتى شي واحد. بقيت كتصيفط لي في التصاور السي مصطفى في واحد الجبل الفوق يا السي مصطفى بحال اللي بغات تنتحر. يعني كانت كدير اخر لحظه الوداع، يعني الا ما جيتش راه واحد النهار غادي ترمي روحها. وسبحان الله جيت يعني في ديك لو مومون باش ان شاء الله يعني ما الحمد لله ما رماتش روحها، يعني كما نقول راني ديت رقبه على واخا ما داري. المهم رزقك بقى مخبي ليك. اللهم لك الحمد. قلت لك السي مصطفى بكثر اسمها. المهم هذيك صافي رجعت على واحد النهار السي مصطفى وخرجت نتمشى برا، كنا دابزنا حيت علاش كنا مريحين في الطابله انا وكان غدا ليه النهار الاول ديال رمضان. راني اختصرت لك السي مصطفى حيت راني تقريبا الوقت يكمل معليش واخا راه باقي ما يتقال ماشي مشكل. انا ما تنتبهش كاع، ما تدير كاع اعتبار الوقت حتى الا ما كانش نيسروا في الله يحفظك السي مصطفى، الله يطول لي في عمرك ان شاء الله السي مصطفى. قلت لك السي مصطفى ملي كنا نتعشاو راه واحد الحاجه السي مصطفى، راه المهم هذه خصني ضروري نقولها. كنا فوق العشاء السي مصطفى انا معياف نكونوا ناكلوا يلا غادي نحطوا العشاء وتمشي كان عندنا الطواليط حاشاك والدوش في الكوزينه. تمشي تجيب داك تمشي تمشط شعرها وتمشي تجيب داكشي كامل اللي حاشاك في البيدون. هذه الام ديالها مع ماشي بحال المراه المغربيه في النقطه يعني واخا راهي ما كان المراه المغربيه راه الحيط تقشروا بالنقه. المهم هذيك السي مصطفى تمشي تهز كاع داك الصليح حاشاك. دابا عمك كان مجوج باجنبيه وهي اللي ولد معها هاد البنت، هي اللي ولد معها هاد البنت هذه. المهم السي مصطفى فاش رانا غادي نتعشاو غادي تشوف داك المنظر شمن هي تبقى لك السي مصطفى تكون انسان معياف. و ميم طون السي مصطفى داك الماكله غادي تسخنها لك في الغداء، وإلا ما كليتهاش في الغداء راه غادي تاكلها في العشاء، وإلا ما كليتهاش في العشاء تاكلها في الغداء ديال الغداء. ديك الماكله تضطر انك ضروري خصك تاكلها باش تفوت ليبيزود الجايه. المهم واحد النهار دابا هو انا عمي علاش اختار المهم جايك هذاك الشيء اللي عرفتي منه راك غتعاود ترجع تاكله. واو يا خويا. المهم السي مصطفى هو المندرينه شوف وحنا في التقاليد ديالنا تيقول لك لا البيت لا ما تاكلوش. يا اخي بس مصطفى الاسر ديالنا راه فشكال بوحدهم. جاتني واحد الصدمه السي مصطفى كبير. انا في الوالده ديالي يا ربي تسمح لي كنا مبدرين صراحه. علاش السي مصطفى كان كاين الخير في الدار الحمد لله، كنا عايشين في الخير اللهم لك الحمد لله. كان السي مصطفى يعني الديسير حتى كي اما تبقى تزكي، تخيل الام تزكي باش تقول لك راه الديسير كنجيبو كيخسر كولوه. تخيل السي مصطفى. المهم حتى جيت السي مصطفى كنلقى المندرينه تقسم على 4، البنانه تقسم على 4. كيما نقولوا بزاف السي مصطفى هو بحال اللي جاتني واحد الحياه في شكل كيما نقولوا واحد في شكل. كنا كنمشي ندير لي كورس انا والوالده يعني كان الوالد يعطي الوالده لاكارت يقول لها روحي باش ديري التقضيه في كارفور ولا مرجان ولا هز وحط كاع ما تشوف الاثمنه انايا بالسنتيم. المهم مشيت انا صافي بديت نتشكى هنايا يعني ابتداء من شهر واحد بديت نتشكى الوالد والوالده صافي ما قديتش السي مصطفى. قلت المهم هذيك واحد النهار وانا طيح عيني في واحد الورقه فيها كاع دوك الحسابات اللي كانوا خسرهم عليا. بقى فيا الحال راه تقدر تكون كانت عاديه بالنسبه ليه، ولكن انا بالنسبه لي عايش تحت الضغوطات وفي الصداعات وكذا. فاش ديك الورقه صونت الوالد قلت له شوف راه هذا راه يطلع لي الحسابات وهذه راه غادي يقول لك اجين شوف ولدك شوف شحال خسرت عليه. صافي وانا نقولها للوالد صونا للوالد صافي. واحد النهار قاعدين حنا انا وعمي كنتغداو يعني قاعدين كنتغداو بربع بينا مورا انا وعمي دخلنا للبيت للصاله رانا نتفرجوا بدينا كنضحكوا انا وعمي كنضحكوا. هو كان يمكن كندابز معاه وقال لي بالله وهي نقاره بزاف السي مصطفى. هذه واحد القاعده ماشي في كاع الكور ولكن كاينين ما كانت هكا. ملي تفيق يسبح رب العالمين وهي ما كان غير تخسر الهضره بالفرنسي لكن كدا وجات يا السي مصطفى ضربت كانت لابسه داك الصابو ضربت الباب ديال الصاله ودخلت.
قالت لي شكون اللي بلع الباب، شكون اللي بلع الباب، وجات كتهضر حدايا في وجهي، قلت لها راه راجلك هو اللي بلع الباب. قال لها راه انا اللي قلت له بلع الباب، انا هو خاف منها باش يقول لها انا اللي بلعت الباب. قال لها انا قلت له بلع، وجات لعندي بحال اللي صافي يعني ردني انا في الواجهه، رديته في الاولى هو في الواجهه حيت مرته هو ردني انا في الواجهه. وجات لعندي قالت لي انا راني ما بغيتش شماته حاشاك السي مصطفى لبنتي وانت ما خدام، وانا السي مصطفى كنخيط الليل مع النهار باش ندفع السيفيات باش نخدم، هو اللي كيقول لي راه غادي نبقى لك خدمه كاع ما تقلبش كاع ما تقلب، وانا كنقلب ما خليت بانديد ما خليت يعني داك يعني كاع لي زابليكاسيون باش نحط فيهم السيفيات حطيت فيهم. شي مره كاع كنت كنكذب باش نقول لهم عندي انا لي فورماسيون، انا ما عندي تا فورماسيون بحال باش دير ايتسوانيون ولا ايتسوانيونت ولا اوكسيليير دو في. المهم هذيك هي قالت لي كذا، وانا صافي تما كانت هذيك هي يعني قلت راني دفكت الكاس وانا تخرج السي مصطفى. صوناني الوالد قال لي فين راك، قلت له راني في الزنقه. قال لي مالك، قلت له راه ها كان ها مكان صونا لعمي يعني عمر له راسو من جهتي وبا صونا لي ما خلى لي بالسبان وانا نسخن عليها في راسي. شديت التليفون صونيت للسيده الاجنبيه قلت لها واش بامكانك تقطعي لي بيه نجي عندك دابا. قلبت ما لقاتش. فين تجي عندها زعما نجي عندها المدينه ديالها. شو سبحان الله السي مصطفى ديك الليله وعزت جلال الله السي مصطفى بايت كنصلي ونبكي وكندير صلاه الاستخاره وكنقول يا سيدي ربي الا كانت فيها الخير قربها لي واذا كان فيها الشر بعدها لي. ومشيت السي مصطفى وسخر لي الله فيها. واخا راه يعني كما نقولوا القصه ما كملتش هنايا، ولكن يعني كما نقولوا انا باقي معك الجزء الثاني ناخذوك معك في الله يرحم لك الوالد السي مصطفى. انا معك.